السلام عليكم، فرشاتي الغزالات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير في افضل الاحوال ان شاء الله. القصه ديال اليوم هي قصه غزاله غزاله غزاله، واحد الكاتبه غزاله. الكتابه ديالها زوينه بزاف، فيها احداث زوينه، فيها تفاصيل اللي هي زوينه، اللي اكيد غتعجبكم. وفيها حتى الابطال ديالنا اللي مختلفين على القصص كلها اللي دازت. قبل هادشي كامل كنبغي نشكركم كلكم، كنشكركم سواء المشاركات الجداد في القناة، سواء الناس الجداد اللي كيدخلوا كيشاركوا، المشاركين اللي دخلوا هذا الشهر، اللي دخلوا هذا الاسبوع، اللي دخلوا البارح، اللي دخلوا اليوم، اللي كلهم فكروا انهم يضغطوا على الزر الاحمر جرس على ديك الكتابه اللي بالاحمر ديال ساموني اولا ديال الاشتراك، باش يدخلوا القناه، باش يوليو فرد واحد من هاد العائله السعيده هذه ان شاء الله. انتم كلكم راكم شي حاجه مهمه بزاف في حياتي، في القناه بدلتوا بزاف عندي، لان الدعم ديالكم كتحفزوني وكتخلوني كتحس بلي كندير شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي كنبغيها، كنتمنى اني نكون كنبدا فيها وكيعجبكم السرد ديالي وكيعجبكم الكتابه ديالي. فعليدا بليز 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 ما تنساوش انكم تحفوني بدوك اللايكات ديالكم، دوك الاعجاب، دوك الضغط على زر الاعجاب. بليز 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 ما تنساوش التعليق ديالكم الغزاله اللي كتفرحني وكتحفزني. كاين اللي كتكون عنده مشكله انه يكتب التعليق، عارفكم انكم كتسمعوا القصص ولكن كتجيهم ثقيله انهم يكتبوا، ولا كيتلفوا ما كيعرفوش اش انهم يكتبوا. يكفي نقطه، زوج نقاط، شرطه، قلب، نجمه، اي حاجه اللي كتبين بلي راك موجود وكتسمع وبلي راك يعجبك داكشي اللي كاين على القناه. يكفي انك كتشارك غير بداك الحرف اولا بديك الكلمه اللي ممكن انها تخلي تعاود القصه انها تطلع في المشاهده. يكفي انك تبارطاجي القناه اولا تبارطاجي القصه، الرابط ديال القناه على صفحتك، على شي موقع ديالك، مع الاصدقاء، مع الاحباب. كنشكركم كلكم لان اي حاجه كديرها الا وكتفرحني وكتسعدني وكتدخل الفرحه لقلبي وكتخليني اني نكمل. وهنايا كنطلب منكم انكم تدخلوا القناة الثانية حكاية عبرة، بالنسبة للناس اللي كيبغيو القصص اللي فيها اجزاء مطولة. بديت فاني دابا واحد القصة اليوم، قصة زوينة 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 اللي تقدر انها تعجبكم، ما تكونش طويلة بزاف ولكن تسهل انكم تسمعوا لها. الاحداث ديالها زوينة ومثيرة بزاف. ونبدأ دابا معكم القصة الجديدة اللي غتكون متميزة متميزة بزاف. اسمها صافية، الشمس ساطعة، الجو هادئ والهواء نقي، شي باقي نعاس، شي خدام، شي كيقرا باب وحدة من المدارس الخاصة. كانت واقفة أنثى في أواخر العشرينيات، لابسة لباس كلاسيكي نوعا ما، كسيوة في الكحل، صباط الكعب العالي في الأحمر، وبيرية في نفس اللون الصباط، مخلية شعر القصير مطلوق. كتدور عيونها الزيتيين في الأرجاء وكترجع خزالات شعر القهوي مورا ودنيها. عطات شفايفها الحمر، مخلية سنانها البويض كيطبعو بعكارها، وبتسمات بالخف من لبحات الوطو ديالو جاية. وزادت عندو كتسمايل على أنغام كعبها، قف الوطو جنب ونزل شخص في ثلاثينات من عمرو، طويل، جسمو متناسق مع طولتو، لابس سروال جينز أزرق، تريكو في الكحل، سبرديلة في نفس اللون، رجع شعرو الكحل اللور، كيشوف بعيون القهوية المغلوقين مبتسم. ودوز يدو على ذقنو، ما كانش مكبر ريحتو بحكم خدمتو. فتح داه كتشوف فيه ودورو كيشوف هاد الكوم والكومة ديال الأنوثة اللي قدامو، مشيتها وقفتها، لباسها، صوتها، كلشي كلشي فيها أنثوي. ونطق ابتسامة مرسومة على ثغرو، جليلة. تقدمت مع النقاع، براهيم توحشتك، حاوطها بيدو كيدوز يدو على خصالات شعرها. توحشتيني، حركات راسها بقى وبعثاتو بصبع، تلاميذ غيخرجو غيشوفونا. إبراهيم وما ليش داير جاي عند مرتي على سنة الله ورسوله، يعني كشات وجهها، مراتك هي اللي درنا العرس وجمعنا الناس وشي الآخر. إبراهيم وراك عارفة راه غير الخدمة، ويلا كي شديت العطلة جيت لعندك. ابتسمات، أه عارفة عارفة سي ليوتنو إبراهيم، هاد العرس اللي نديروه فهاد العطلة. وسعت عينيا، بصح يا لالا بصح، درت مع الوالده غتدوي مع ماماك ويختاروا القاع ويتكلفوا. نقزت عليه مع النقاه، واخيرا غنجمعوا في دار وحده. ابتسم هو كيتنز عليها، بعدي راه التلاميذ خارجين. معدات عليك الضحك بصوت مسموع، يلا ركبي نوصلك. تيلي لالا لا كنت نهد كنعينك باش نعنقك، اما انا عندي جبدات الكونتاكت اللوطو ديالي، لانني غنوصلك.
ابراهيم حلفتي تخديتيها؟ ايوا ركبي على لا، الفلوس اللي خليتي لي اخر مره زدت عليهم وخديتها. ابراهيم جرى من حناكه، بصحتك يا عمر. زاد معاه الطوموبيل صوت ضحكتهم مسموع، الصوت اللي خلى النار كتشعل في قلب مول العيون اللي حاضياهم. دون زاد مع النهار، تغداو برا، خرجوا داروا دارو تقداو حوايج لدارهم، وغير ظلام الحال رجعت للدار وتابع بطوموبيلتو اللي جا من قدام المدرسه. وقفات له قدام باب الدار ونزلات، ودور وقف جنبو نزل، تكات عليها كتشوف فيه توقف قدامها. يلا تصبح على خير، بغيت نقول لك دخل ولكن عارفك عيان وهما غيشدوك من الهضره. ابراهيم مره اخرى ابتسمت لي، يلا نخليك. زاد داخله ويجرمي يداتها الضربات مع سترو، حطات يدها على صدرو كتشوف مصغره عينيها فيه. ابراهيم في البيض ديالي، زاد كتافه وقلت لك تصبح على خير يو بابا باي باي. ابراهيم على حواجبو مسمساش، تسمعت هزات بالخف على صباها، طبعت قبلة جنب خدو وسلتات منه وزات بالجرة وهي كدير ليه باي باي، شدد على قلبه. خرجت نهيضة طويلة، منك تصبحي على خير العمر. لكن في اللوطو منين وصلت الباب وكسيرة، وقفات باغا تحل الباب، طاح لها الساروت، ظلات كتهزو يعني كشات وجهها منين حسات بشخص واقف موراها. سطات ريقة منين شافت ظلو باين في الباب، يلا بغات دور تحلات الباب، شافت فخوها واقف. باقي نفيقين؟ خنزر فيها، عارفه انا كنصارو الوالد كان كيعينك تدخلي. نهدات ياك لاباس، دخل وخلاها داخله. زاد سلمات عليهم ونطق بابها وعينو عليها، على سلامه داخله في نص الليل. الام وراها مع راجلها ناري، الاب راجلها وياك عقد عليها ويديها لدارو، تبقاش هنا تعطل ليا. الام وهاد السيمانه غنعيشيو الناس وتمشي حشو ويديها بلا اشاره لزواجهم. تيلي لا راه قريب انا غنمشي ارتاح. ام يلا تعشيتي وانا نحط لك؟ لا لا تعشيت، غندخل ناسي لا تصبحوا على خير. خوها وين غزبوه؟ وقول ليها الاب سمعت شريتي طوموبيل. حركت راسها بقى، شريتها باش تسهل عليا الطريق للخدمه. وانتي بنت وراك تزوجتي وراجلك محديدته، واش غديري بها؟ عطيها لخوك اللي مسكين ما لاقي خدمه لا ردمه، عطيها ليه يبقى يوصل بها الناس. كيفاش كيفاش نعطيها له باش يبان على البروشات ديالو؟ سيد نهار وما طال ناعس مجبد لا خدمه لا ردمه، ونعطي انا الجهد والعرق تكتفي. ما تعليش صوتك عليا، هو اللي ولد ما عندوش وانت بنت تكون عندك، عطيها له ولا غنهرس ما تيلي. لا صفوان بلي حيتو وكن غادي يخدم ويديرها الراس، وحاشي منعطيها لحد. صفوان مالك يقول غتعطيني سوار الجنه وحديدا نخدمو بها؟ فاش انتي شفتي راسك مزوجه للعسكري رتبتو الكراد، راه غيخدم عليك وغيخرجك من خدمتك، وحنا هنا الوالد ما خدامش وانا ما خدامش، نموتو بالجوع. خنزلات فيه ابراهيم، ما يخرجنيش من خدمتي، كون بغى يخرجني يكون خرجني نهار عقدنا، غنخدم عليكم حتى نموت غرتاح. صفوان وحنا ما رضاوش راجلك يعرفك انت اللي خدام علينا. تيلي بدات كتغوت على الصبها، عارف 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 بلي في هاد الدار راه كاين غير باردين الكتاف على داكشي، مراتو خصها تخدم. سكتات ملي نزل عليها با بتصرفيقة، شدات على حنكة ودموعها نازلين، شافت فمها اللي شادة على راسها. بغيتو تقتلوني عاد ترتاحو؟ تيني لا ماما واش طونسيون؟ زات بالجرة جابت لها الدوا شربتو ليها، خشات يديها في جيبها جبدات الكونتاكت ولحتو على الطبلة وزات بالجرة لبيتها كتبكي. خرجت البالكون ديال بيتها ودموعها نازلين، شادة على حنكة بغات تزيد تزايد معاهم في الهضرة، ماشي خوفان منهم، خوفان على ماماها. ميلات راسها وهي كتشوف الظل جاي من البالكون للدار اللي قبالتهم، تسائلات واش الجيران اللي كيطلوا يبركو، خاصة أن صوتهم كان عالي وصل حتى لآخر الشارع. سرطة طريقها قلبها ضرب بالجهد، خوف من تفكرات أنها الدار ما ساكن فيها حد، ودخلت بالجيران لبيتها سدات الباب وترمات في سريرها. صباح جديد ونهار جديد، فاقت بالثقالة وقفت قدام المرايا سرطت بالجهد، ما قبل كسواد البارح والماكياج اللي كله صاح. شافت الساعة قريبة لتمانية الصباح، نط بدلات عليها، لبست سروال كحل واسع مع لافيس ديالو، وخرجت متوجهة للدوش. غسلت وجهها وهزات الماكياج كتقاد فيه، وعيني على ساعة اليد، طيحات البودر من يديها ملي سمعت غوات ماماها، قلبها مشى وجهها. زادت بالجرة خارجة، شافت ماماها طايحة في الباب كتغوت وكضرب في صدرها، وبوليسي واقف قدام الباب. زادت بالجرة عند ماماها، ماما اش واقع؟ ماما زادت راسها في البوليسي، اش واقع؟ البوليسي تيليلا المعمر. حركات راسها بقى، الطوموبيل اللي مقيدة على سميتك طاح اسم الحافظ البحر، كان فيها شخص لقينا معاه الهوية باسم صفوان معمر. وسعت عينها اللي محجرين بالدموع،
شدات في الحيط، على واش كتفقد توازنها ونطقات شويه كتمتم. واش عايش؟ البوليس يحرك راسو بأسف. خاصك تجي باش تعرفي على الجثه. كان غادي في الشارع متوجه للحانوت يجيب الباكيت الفطور، مع بغا يقطع داز موتور بالزربه لحيت على يدو لاسيد، خلاه كيغوت ربي اللي خلقو، ويطيح على ركابيه شاد في يدو كيغوت ودموعو نازلين من الحريق. دازت ليام وداز عندهم مع الدار، عندهم عامرة بالناس، شي داخل شي خارج، كل شي كيعزي وكيتحسر على الولد اللي ترزا في شبابه. جالسة في البالكون، وجهها جامد صفر والوجع والحسرة باينة عليه، داير زيف على شعرها، نازل مبين خاص راسها. حنط راسها اللي حسات بيدين على كتافها. تينيلا واش غتمشي؟ ناد محرك راسو. اه ابراهيم، اه ما كانش نزيد نجلس معاك. قاطعاتو، ما كاين لاش، سير لخدمتك، عطلة ليا الكسالات، كنا ناويين نعرسو وهانت ربي كتب حاجة أخرى. وي ربي بغاه، كنت عارفة باغي اللوطو غا باش يبان على صحابو. كون غير ما عطيتهاش لي، كون غير ما عطيتهاش لي كاع كاع ما كان غيمشي يسهر حدا الجرف ويسكر ويقع اللي وقع. بداو الدموع كينزلو على السباب، جرها مع النقها. تشي ما عليك والو أحبيبة، هذا المكسب ربي بغاه. خويا مات ويد بابا تحرقات وعرسنا ما درناه، اش حد نحس كلو شنو هادشي؟ شدو وجهها بين يدو، العرس دابا نديره وربي يصبرك على فراق خوك، كلشي غيدوز غير صبري. عنقاتو كتبكي بحرقه، كلشي غيدوز وخويا عمرو غيرجع. بصح ما كناش نتفاهمو بزاف، ولكن راه كان خويا اللي مستحيل يفوتني ولا نفوتو. بعدات عليه كتمسح دموعها، سير لخدمتك وارتاح من جهتي، غنولي شويه ورجع لخدمتي. تيقني غنولي لاباس، انت عارفني قويه وديما كنتغلب على مصعب. غنلقى عنده وبعد لا طبعا قبل على راسها، لو وقعت شي حاجه عيط ليا. وتما غادي وقلبو خلاه عندها. دازت الايام الشهور، الجرح بدا كيولف عليه القلب، ودار العزو خوات، والناس بدات كترجع الحياه العاديه. واقفه قدام المرايا كتبشط شعرها اللي طوال مع الوقت، دارت ماكياج خفيف، لبسات جيب ولافيز ديالها في الكحل، كاسات ساكتها هو اسود وصبات بكعب عالي. ثم خارجة جلست على طبلة الفطور، شافت غير باباه اللي تم. فين ماما؟ الاب خرجت مع عجوزك على الصباح. اه خليها تبدل الجو. سكتت كتاكل، شافت في الطبلة شحال زوين الايام اللي كانوا فيها بربعة. حولت نظرها لباباها اللي بصعوبة كياكل بيدو، هزات اللقمة ومداتها تسالو، شاف فيها مطولا كلاها. نات خارجة مربعة وكلات وخدت تاكسي وتوجهت المدرسة. سلمات على الناس اللي تلاقاو في طريقها بالسربة، توجهات لمكتب المديرة، حلت ليها الباب داخلة. تكوانسات ملاصة منين شافتو، بان ليها شخص على المكتب، عطيها مطار بين الغكسافو والعراض وشعر راسو الكحل. سرطة طريقها عند بالها غتلقى مديرة، ساعة لقيا راجل. فكرت ان غير المديرة اللي تبدلات، تهزات من ينطق بصوت رجولي خاشن، ما عندكمش دقان في بلادكم؟ تيني لبدات كتبتم. انا غسمي لي اسمح لي صحابني المديره اللي هنا. حسيت بالتوتر، واش انت مدير جديد؟ وانا والساعات عينها ملي سمعت صوتو من جديد. تيتي ليلى في عمرك 28 عام و 3 شهور و 36 دقيقه و 42 ثانيه. ميلات وجهها استغرابا وسلطات رقاب توتر، دور الكرسي وضرب بالملف على البيرو. شاد في جبهتو بيدو وحاني راسو. انا كنعرف كل شيء عليك، كنعرف كل شيء على كاع الناس اللي خدامين هنا. تسمات بتوتر، اكيد كل شيء عندك مسجل في الملف اللي حطيتي. وبتسمات بتوتر، سكتت من هز راسو فيها، عيونها جاو في عيونو القهويين المايلين الاسود. خصتها طريقها ساكته، النظره ديالو ليها وطراتها كتشوف فيه. كان شاف الثلاثينات من عمرو، لابس كوستار في الكحل، شعرو كحل ترطب مرجع اللور، الحياة متراسية، طل حاجة مهبط لآخر. واحد من حواجبو مضروب، ماشي بسيزوار إنما يترشي ضربة. جمع يدو كيشوف فيها مصغر عينو، وهي تسائل على شكون هو، شكون هو بعينيها. قرب حواجبو، معتصم بالله، المدير جديد، تقدري ترجعي لخدمتك. واش ما خصنيش نبرر غيابي؟ ماشي مهم تبرري غيابك، المهم ما تعاوديش تغبري أو تعطلي. جبد كونتاكت ومدوليها، هاد اللوطو ليك باش تجي في الوقت الخدمه حيت نتي ساكنه بعيده. تي ليلى كتشوف فيه شي هادشي، وعرفت انك عرفتي عنواني من الملف، ولكن طوموبيل قطع
ماشي غير ليك، اي واحد ساكن بعيد كنعطيه الطوموبيل يستغلها بحد خدام هنا، حيت لعاود تعطل ما غنرحموش. واخا نزير فيها حركات راسها بحال الشركات زعما، واخا شدات من عنده الكونتاكت مخليه صباح يدها يلمسو يدو، يلا بغات تنصر يديها ويشدها. عندك بيرمي بعدا؟ شافت في يدو اللي عروقها باهر زين، صرت طريقه وحركات راسها بعاد لقاو تما خارجه. شاف هو في الملف اللي خاوي و ابتسم جن، دوز نيفو على يدو كأنه كيستنشق نوع من أنواع المخدرات. دوزات محاضرتها وتمات خارجة ورا لها العساس اللوطو ديالها وتوجهات لعندو. وقفات مكواتيا ملي شافتها فوتوكوبي اللوطو القديمة اللي مسخوها بسببها، واقفة قدامها مزيرة على الكونتاكت بيديها. رجعت بخطوات اللور وزادت بالزربة المكتب المدير، بقيت حلت الباب كان واقف كيطل من السرج مع طيب الظهر. حطات الكونتاكت اللوطو على البيرو وبصوت مخنوق نطقات سمح لي ما غنقدرش ناخذها، وكان واحد كنبقى نجي في الوقت. وزادت خارجه بالزربه في حين هو بقى واقف بلاصو. ضرب ثقاله زاد هز داك الكونتاكت بين يدو، شاف فيهم مطولا ورمام على المكتب بلا ما يتسوق. خرجت من المدرسه توجهت لقدام الباب، واقفه كتعين شي طاكسي دوز، هي كتعين والو، كملت على رجليها. توجهت للدار لقات ماما جالسه في وسط الدار مع كوسه، سلمت عليهم وجلست معاهم. العجوزة عارفاك عيتي ولكن نوضي يا بنتي نوضي، نوضي قلبي هاد الحوايج اللي خديها لك. ابتسمت عجبتو ليا الأم، نوضي وتشوفي. هزات الميكاب دخلت لبيتها كتبدلو وتخرج دير ليهم عرض أزياء، ورجعت لبيتها هزات لي شميس دوني في الغوص بارد لبساتو. توجهت على راس صباح حلات الباب ديك البالكو اللي حسات بالصهد في البيت، حلات واقفة لثواني كتشوف للدار اللي قبالتهم. ميلات وجهها كتشوف الباب ديال البالكون محلولة، خوامي كحلا كيحرك الريح كتحرك وكتضرب مع جسم شخص. في الوقت اللي خوامي البيضة ديال البالكون بيتها كتضرب فيها كدوز قدامها كتحجب عليها تشوفها. دارت بزز من عيطو ليها، وقفو موراها كيشوفو فيها. الأم فين تعطلتي؟ عكوزها شتي كتحمقي ما شاء الله. شارت بيدها البالكون ديال الدار الأخرى، ديما كنحس بشي حد حاطيني من لهيه. شافوا فيها وشافوا في البالكون الدار الاخرى اللي مسدود. الام بسم الله عليك شكون غيحدك من هي الدار ماجوره لسنين. رجعت شافت وسعت عينها بالصدمه من بانها الباب مسدود. تيلي لا تيقوني كان محلول، دي ما حاسه شي حد حاطيني من تم ماشي غاتم. فين ما مشيت بحال شي ظل لاصق فيا. العجوزه بسم الله الرحمن الرحيم، العيله بنتي حق، وانتي ربي عطاك الزين والراجل الزين، راه عادي الناس يحسدوك ويضربك بالعين. تيلي لا شكون غيحسدني يا خالتي، الناس غارقين غير في فمهم سالا ولي غير انا. الام وها خالتك عندها الحق، انتي قاريه وعارفه هادشي كاين، بقيتي طرقي راسك وما تنعسي غير انتي موضيه. حركات راسها بوخا سمعت دقان على الباب، شكون جاي؟ اوليك ما بابا ولا وانا لابسه هكذا. لا جوزه لا راه غا ورده كانت قالت لي غتبعني. نمشي نحلها توحشتها، زدت بالجره حلت ليها الباب. خرجات عينيها من شافتهم عرفت تهرب لبيتها ولا تنقز عليه تعنقو. كيطلع وكيهبط بعينو والشميز مبين المفاتيح ديالها، وجاي مع لون بشرتها صر طريقو وشاف وجهها لي الاحمر. عضات على شفيفه كتشوف فيه، ردات البات في الباب في وجهو هربات لبيتها. العكوزه شكون تم؟ ولدك ولدك راه سديت عليه الباب. الام ويلي الصقعة سدات على راجلها. العكوزة يوحش مات، درنا الحفيد بكري. زاد الضحكة حلات ليه الباب، شافت واقف جرب ابتسامتو. ابراهيم شتي الوالدة كيفاش كتستقبل راجلها؟ ضحكات لي ايوا نعمة الاستقبال، دخل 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 متسلم على ماما تيليلا وجلس. ابراهيم واش شتيتو داكشي اللي خاص؟ حركو راسهم بقى كلشي واجد خاص غير العرس. جمع يدو كنشوف في الارض، نديرو غير شي عشا خفيف شهور قلال باش صفوان نديرو غير صداقة الجيران. واقفة حدا الباب بيجامتها كتشوف فيه مبتسمة. تيلي لا أنا معاك غنديرو غا صداقة. الأم بلا ما تحرمي راسك بنيتي، اش من حرمانة ماما، صفر أخويا أحسن بدي لي أنا أو راجلي تكون بحاجة خفيفة. هزت راسها منين سمعت ونطق بنتي غتخرج من عروسة وبالزفة ديالها. الأم إمتى جيتي؟ لا بيالله وصلت وسمعت كلامكم اللي كنتو مخطط ليه في الأول غديرو. كتب كتب مكتب ما نفرحش بولدي ونشوف عريس، خلوني نفرح ببنتي. ابتسمت بالخف والدموع محجرين في عينيها اللي بهلكا بابا. ابراهيم نهار الاربعاء نديرو العرس. تيلي لا شحال طلعت لعندك هاد المره؟ ابتسم ابراهيم بجد تخافيش تيسالي دجاج العرس. ضحكوا ودورها ابتسمت لي. دوزوا الايام في التوجات وهي رجل في المدرسه ورجل في التوجات العرسه.
كانت خارجة من القسم بعد ما سالات غادية هي ومعلمة معها خطوات ثقال. تيلي الا حشمت نمشي نطلب منه عاد لو انا يلا رجعت. شافت فيها مخنزرة، مالك يا اختي ما تزوجيش، انتي ماشي من حقك تزوجتي، ولا حشمتي انتي نمشي نعلمو انا. حل قلبي، شدت على قلبها نشم غير ريحته والله تنسبح في العريس وما يجي منه. ضربات بيدها الراسه، كاع ما تحبي نهار تحبي غيبالك غير راجلك، تحد ما يعمر لك العين من غيره. يلا انا غنمشي نعلمو عندك، ما تجيش للحنة. ضحكات ليها، من نيسك سيري سيري، واش انتي حمقى نفلت العرس ديالك؟ توجهات لمكتب المدير، دقات في الباب وحلاتها ما لقات حد. شافت على مكتبه الملف اللي كان هازمين، قال عمرها تقدمات بثقالة. يلا بغات تهزو تهزمني، سمعت صوته معتصم، اش كديري؟ سرطرت ريقه وهي كتمتم، انا غير كتشوف عيني اللي كيخنزروا فيها، نظره اللي خربقاتها، حنت راسها كنت كنقلب عليك مين راسو علاش بعد غدا عرسي وخاصني ناخذ عطله. سطرة صافي، شافتو كيحرك راسو ببرودة، شاف فيها مبتسم جنب ابتسامة اللي ضحشرها صحيت مول فيها قليل الضحكة. مبروك خديها، ابتسمات تنادات وعاد رسحت في الهضرة ونطقات بلا وعي. تانتا مرحبا بيك، معتصم دوز يدو على لحيتو، ما نقدرش نجي. وعلاش؟ حيت انا نهار الاربع عرسي، كنت غنعرضك ولكن انتي عروسة والعروسة ما كتعرضش. حركات راسها بشوية مبتسمة، ألف مبروك يا سي معتصم بالله. معتصم والعروسة ما كتباركش، ابتسمت تيليلا، لا لا تبارك واخا ما نحضرش كادو كتبقى تسالو ليا، غطلب اش بغيتي. ملي الوجه كيشوف فيها اش بالك تسمعيني شوية من الخواطر والأشعار اللي كتكتبي. دورت عينيها، ملي عارفني كنكتب؟ حيت نسي أستاذة العربية وموجزة فيها. عينكش وجهو ملي شافها كتبحلق بعينيها في الملف كاتبين هوايتك المطالعة والشعر. ابتسمت لي، واخا غنحاول نكتب لك شي حاجه. استعدنات وخرجات، طلع ظريف ما عرفش لاش كان كيخوفني. وصادت بالجد، ابراهيم عمر كتبت لي الشعر، كيفاش غنكتب لهذا؟ خرجت من المدرسه لقات ابراهيم كيعينها باللوطو، ركبات معاه كيف العاده توجهو هكا. خداو اش خاصهم الحنه مورا ما تعشى برا، وصلها للدار بدات واقفه وحدها متكينه على اللوطو. شافت في السما مبتسمه، واحد الوقت كنت كنعاين غير امتى نمشي معاك للدار ونهرب من صداع بابا وخويا، ولكن دابا حاسه بلي غنخلي قلبي مورايا. بابا مبقاش كي كان، هو تضرر من موت خويا. حنا طراسه فوق ما كنت كنتخيل عرسي، كنت كنتخيل صفوان فرحان كيشطح فيه، جرها لعندو مع النقها. ابراهيم غيكون فرحان ليك، وحتى والديك انا ما غنحرمكش منهم، نهار نكون خدامه جي جلسي معاهم، عارف صايب فرق ولدهم ومكملين غير بالصبر. بعدات عليه مبتسمه، يلا نخليك، يلا تحكي لك شويه عروسه او عروسه مغمشة ما جاتش. ابتسمت لي، هزات راسها في الدار اللي كانت كتشوف في البالكون ديالها محلول دابا مسدود. ابراهيم اش كتشوفي تم؟ ديما كنشوف بحال شي حد حاطيني من ديك الدار. ابتسمت، ما ديرش بالك، هذيك الدار واغلب الديور اللي هنا مولي مساكنين برا المغرب، كاين اللي كيجي مره في العام، كاين اللي ما كيجيش. تي لا وياه الحومه وقيله في كل فيها، غير حنا وخالتي فاتحه اللي في الدوره، كل غادرنا الخيمه هنا في وسط الدرب وعرسنا. علاش لا، والعرض مالي الحال اللي حاضرين كيشاركونا. بدات كضحك، مالهم ما عليهمش الله. ابراهيم خلي لي الضحك على عمر، شد وجهها بين يدو وبات لها راسها. زاد للدار في حين هو ركب مكسيري، زاد داخله ضربات على راسها من تفكرات بلي نسات خدات حبوب منع الحمل اللي علماتها الطبيبه باش تاخذهم مده قبل العرس. مشات الفارماسيه اللي قريبه وهي كتطلب تكون عندها المناوبه الليليه وتلقاها حاله. خرجت من دربهم، قالت الفارماسيه الحاله، خدات اشخاصها وتما ترجع للدار. داخله في دربهم ظلام سكات، اللي كيسميو الدرب السكوتي راه عندهم الحق. شافت في السماء ونجومها كتعشق شي حاجه سميتها الليل، كتمشى في الليل خاصه انه حومسها مأمنة وعمر تعرض لها فيها شي حد. نزلت راسها من حسات بخطوات موراها، صوت صباط كيترطم بالارض وصوت صفار خارج بنغمه ديال تيك تاك تيك تاك. زيرات على ساكها وزربات خطواتها، وقفت كتشوف في الارض الظل، شخص اللي موراها باين في الجهه اللي مضويه البراد الزرقاء. قلبها قريب يسكت والعرق نازل من جبهتها، وعرفات ما باغيش يجريسي، يكون بغى يسرق، كون استغل وقفتها وخدا اش بغى. جمعت قوتها ونطقات، انت اللي حاضرين، انت اللي في ديك الدار
فين ما مشيت ضلك تابعني؟ شكون انت؟ وصمتي سامع الأثغر ونطق بصوت شبه مسموع. تقدي تعيطي ليا شادو. خرج أنفاسه في آخر حرف مخلي الشعر ديال الحماكة يتشوك. جمعات شجاعتها وسمى الدايرة. نزل العرق من جبهتها، حاسة بقلبها غيخرج من بلاصتو. صرتها طريقة وداتها كلها كترجف، من دارت وما لقات حد موراها. دورت عينها في الأرجاء، ما كاينش الأثر د بنادم. حد راسها درات ما وعكوسها، حطات يدها على قلبها. بسم الله الرحمن الرحيم. زادت بالجرار للدار، غير وصلت بدات كدق دق دق بالجداد في الباب. رحلات لها دخلات كتجري لبيتها. تبعاتها ماماها اللي كتشوف البنت وجهها صفر وكلها كترعد. اش واقع عليك؟ واش قريتك شي حد؟ ودوتي اش واقع؟ حركات راسها بلا وقف عليا. عاودت ليها وهي كتمتم. الام بسم الله الرحمن الرحيم، يكون غير الجن العاشق يا بنيتي، خاصني نديك لفقيه رقيق. واش الجن عنده الظلامه ماما؟ ام يا قدرتي ما شتي والو. نوضي توضى يصلي وقري شويه القران. حركات راسها بواخا. ناضت توضات صلات بقات كتقرا القران تاتات عينيها. صباح صباح جديد ونهار جديد. اليوم نهار كبير عندها بحكم ان اليوم ليلة الحنة. نوت كتفطر وهي كتخطط لها شبعها في الليل. حسات عينيها من وقفات عليها ماماها بجلابيتها. تي ليلى اش واقع؟ نوضي تقعدي معايا؟ فين غنوض على الصباح؟ لقيتيني يلا باغي نعيط لوردة تعاوني في تخمال الدار. وزيد هي كتعرف الكوافور. وهي تقاطع، شمن كوافورة ولا تخمال تهزين شو هاد الفقيه؟ شمن فقيه يا ماما؟ نعلي الشيطان. يا كنتي قارية وعارفة بلي العين حق وبلي الجنون كاينين. ونوضي وصافي يا ماما، رقيت راسي صافي كافي وافي. ايوا لا ماما انتي ما تعاوديش تبكي وتشكي عليا. بنات اليوم كي دايرين؟ حنا في ايامكم كان الفقيه عندنا في مقام الوزير. صات بالجد. يلا صافي واخا انا غنوض نلبس. دخلت البيت لبسات سروال كحل ديال الثو واسع مع قميجة بيضاء داخله فيه. حطات عليها مونطو، قادات شعرها وماكياجها، دارت طربوش وخرجات عند ماماها. وتوزهو توجهو بزوج بيهم للفقيه. قاعدية في الطريق وهي كتناقر مع ماماها، ما حملاش تمشي يعني، غير دايره لها الخاطر وصافي. حتى وصلوا للباب وقفات كتأفف. كون غجبنا بابا. الام انا كافيه وموفيه، دخلي راه قالوا عليه براكتو. دخلت عنده كان جالس في الارض حدا مجهر وجمجم مجمر ودخاخ خارجين منه. سلام السي الفقيه، جبت لك بنتي وجراتها. تي ليلى دخلي. وين دخل الفقيه وسط عينه؟ تي ليلى هو الاسم ديالك والجن كيعشقك. ونتبهضات. شفتي عرف سميتك بلا ما نقولها؟ تسليم تي ليلى. يلا قلتي لي دخلي تي ليلى. وجلست هي تحلف وما تحلف وتهزو من الباب تسد. الفقيه جنك بغى يهرب. السيد المكان الصالحين تدعو عليه الباب. تي ليلى تحسنانها يدوز من تحت الباب ويتجرى مام جلساها. بدا يصوت عليه وتفالو خارجين وكيقرا وكيتمتم. هز العصا ضربها في كتفها تهزات. اخرج يا عدو الله. تي ليلى ويلي امي كيضربني. امي انتي صبري الا بغيتي العسل. حاصرها الفقيه كيضرب يمين وشمال وكيردد اخرج يا عدو الله. عدا ما ضروها غوتات بالجد ودفعات ونات واقفه ومها واقفه. وما ويلي انت بديتي تشحط في الدريه بصح نيتو. سد عينو كيحرك يدو وداتو كلها كتحرك غير حبس. تحلات الباب وحل عينو. الفقيه الجن خرج على سلامتك. عنقاتها ماما وعطاتو الفلوس في حين هي خرجت مخنزره والبكيه جاتها. دوك الشحطات اللي خدات كانوا مجاهدين بزاف، ما دفعات حتى كلاتها نيت. تبعات امها بالجره في حال الفقيه شد الفلوس كيحسب وكيضحك. تحل الباب نطقوا عينو على الفلوس. تبارك الله عليك حليتي وصديتي الباب في الوقت معلم. هز عينو سكت مدهشر من شافو شافت خنزيرتو. الفقيه شكون انت؟ ميل وجهو كيشوف فيه عدو الله. صوت الغوات مسموع، صوت الضرب حتى هو مسموع. كان كيشحطو بنفس الهزة اللي شحطها بيها. مخلي كيغوت ربي اللي خلقو. ايا ما يغوت ويعيط للشخص اللي مكلف بحلال وصدا الباب. معرفش بلي هو كان اول طعم للضل وجنو اللي بقاو جاي يبردهم في الفقيه نيت. ارسم ابتسامة على ثغرو وكيشوف في الفقيه طايح ودموعو نازلين. ونطق بنبرة خافتة. ضربتيها؟ بغيتي تخرج عدو الله؟ صدقتي مدخلو عندك. جماعة ضحكتو وشحطو بالجهد لمؤخرتو مخلي صافي البول غتنزل ليه. الفقيه هو امي انا هو عدو الله، انا هو عدو الله. داز الوقت. دوزت نهار فرحانه كيف اي عروسه. نسات اش وقع عليها في الصباح من شافت البنات وصحاباتها خلقاتها معاهم في الليل. ضحكو ونشطو وحناو وشطحو وفرحو بالعروسه والعريس. سالو حفلتهم شرجع لدارو وشي طاح ناس في دار العروسه. طلعت لبيتها
سدات كلشي وطاحت ناعسه وحدها ورده في عريسها. داز الوقت والليل فات نصو، حلت عينيها من ضرها البرد. ناس كتشوف الخواميد البالكون كيحركو من الريح والباب محلوله، ضوء القمره داخل مضوي ليها المكان. نهدات وصاتت بالجهد، كتسديتو اوف. تقعدات من بلاصه زادت كتصد في الباب، هي كتحاول ما تقيش حنتها وتضيعها. شعلت ورده الضو كتشوف فيها وعينيها ناعسين. شواقع في ليلة تحل الباب، بغيت نسدو خفت نخسر الحنة، أنا نسدو. نات سادة وتيلي لها زايد ديها. وردة شافت جزء من حنتها خضرة بتعجب، مازال ما نشفات. شافت في الحنة مبتسمة نشفات، خرجت عينيها من شافت الحنة باقا خضرة مكتوب شادو. كانت في الدوش كتغسل يديها كيف شي حمقة، كتفركهم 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 باش حيد الحنة. هزات يدها حيات كتحك، ولكن سميتو الطبعات وخا باهتة ولكن بطبوعة. حلات الباب شافت وردة واقفة قدام الباب، وردة بصوت مسموع، اش واقع خلعتيني؟ تيلاش بشوية لا تفيقيهم، بقى والو بلا ما تخافي، غير سيري تنعسي غدارك قارية. كيفاش قارية وغدا عرس خويا؟ تيلي لا وراه عندك الباك خاص. نهدات ساكتة عارفة راسها غا كتخربق، يلا غنمشي نعس مديش عليا. وتوجهات البيت ناعسة، وردة تابعها. دوزات الليل كتقلب في فراشة، كيفاش الحنة تكسبات على يديها؟ واش هذا بنادم ولا جين؟ بنادم منين جا؟ كيفاش طلع من البالكون؟ كيفاش دار سلم ولا تشبط في الدالية اللي عروشة وصل البالكون؟ بقات كتفكر كتفكر، المعنى ديال شادو هو الظل، وهو الكلمة اللي قال ليها، وهي الحاجة اللي كتعني، لأنها شافت غا الظل ديالو. بقات كتصارع مع أفكارها وأسئلة كتيرة كطيح عليها بلا جواب. تادها النعاس، داز الليل وجا صباح جديد ونهار جديد. طرها مرا شي داخل شي خارج، العائلة الحباب كلهم تجمعوا، كي صفوان اللي ما كاينش في قلبهم خاصة اختو والديهم. دغيا داز النهار وجا الليل وليلة العمر. كانت في البيت مقادة، مكياجها مشيطة في شعرها، لبست كشيطة في الحمر محجرة. لازم خرجينا بصلاة وسلام وصوت صغارد مسموع، دينا داريسة اللي وقف كيتسناها باش يطلعوا بزوج القاعة اللي في السطح ماشي بعيد على الدار. في الطريق السريع كان الطوموبيل كحلم كثير يا بالجهد، تحاولات جن بنين خرج كل في طريقها. مع الدورة غتضرب في البوطو ديال الضو، دخان خارج منها. الطوموبيلات حبسو جنب ونزلو بالجرة كيشوفو واش فيه ما يتعتق. وقفو حداها شافو كيدفع اللوطو برجلو نازل، وشاد على صدرو فين خدا الضربة وتفر عليه الصدر. صاد كيجرجر رجلو فعقد توازنو، حط عليه شخص اليد. خاصك طبيب الدم سخون فيك على داكشي نطي، ولكن راه غترجع لك الضربة بالخايب. وقف كيلهت وما كيشوف والو، غد بابا خصني نمشي لعرسي. الشخص ما عندك ما دير، صحتك هي الاولى. بصوت عيان وينطق، لكن كلشي ضدي. وابتسم جن، غنحيي كلشي ونديك تليلة. طاح على طولتو غمض عينو مخلي جسمو العريض كيطر دخ على الارض. داز العرس بالهنا، ضحكو نشطو وبكاو من ركبات العروسة مع رجلها وتوجهات لدارها. حلو الباب داخلين كيف حطوا حوايجهم دخلوا ينعسوا، طاحوا بزوج على السير مهلوكين. العرس طول وما سالت المورا الفجر، قاعدوا بجهته باش يحلوا عينيهم. جا ضوء الصباح شافت الساعة لقاتها العشرة ونص، تسات من بلاصة ناعسة بقفطانها البيض، ماكياج مطلجة مع شعرها. شافت إبراهيم دورو غارق في نعاسو، نات كتفك بشعرها كتمسح ماكياجها. دخلت للدوش دوشات بالخف، خرجت لاوي على فوطة وحلت لافاليز ديالها، شفتها بيجامتها. تيلي لابراهيم فيق فيق، راه غيجيبو لنا الفطور يلقاوك مازال ناعس. حل عينو بثقالة كيتكسل، مغيجيوش. كيفاش مغيجيوش؟ صونا في الصباح وقلت ليهم مايجيوش، شبعتش من مراتي بلا ما يجيو برسطونا. ويلي من نيتك وير ما الفراش مريتي. جرى لعندو صوت ضحكته مسموع، وكيلو حلال الكلام هكا ديال الغزل. تكي سمعوا صونت ديال الباب، غطات راسها كتشوف فيه يمكن جاو. ابراهيم وقلت ليهم ما يجيوش. نض هكا بالزهاف، وحين هي رجعات كتقعد في حالتها. حل الباب بان ليه شخص شاد بيتزا، لابس جاكيت الكبير سروال جينز وبرود كان كحل كلهم في الكحل، ودير الكاسك ديال الموتور. ابراهيم شنو بيتزا اللي طلبتو؟ ما طلبت انا بو بيتزا. عنك الشعر بصوت عالي، تيليلا واش طلبتي بيتزا؟ تيلي من الفوق لا ما طلبت والو. دار شاف فيه مع الدوره غيترش في وجهه، حل عينو صدو وما كيشوف والو. ثواني تطح على طولتو،
نزلت بتقاله حبيبي فين ساعه كلتي راه قلت لك ما طلبتش بيتزا. سكتت ملي شافته طايحه وزات بالجهد بسميتو وزات بالجرح عنده. شافته مازال كيتنفس ولكن سخفان، عاد كضرب فيه فيق بلا جدوى، وساعات عينيه اللي ولاو حمر بحجرين بالدموع. ملي سمعت نفس الصفار على نغمات تيك تاك تيك تاك، نطقات شفايفها كيرشفو وقلبها قريب يوقف. شهدو راه صم ابتسامة على ثغرو وواقف موراها ونطق بصوته المهموس، اه شهدو. قرب لحدة ودنيها ونطق بنفس الهمس قبل ما يحط يدو على نيفها يخدرها. شهدو الإنس اللي كيعشقك. حلات عينيها بتقالة كتشوف السقف، البيت مظلام، الضخافت اللي فيه بقات كتشوف لثواني بلا ما ترمش. تفكرات اش وقعت هزات من بلاصه مخلوها بخوف. ابراهيم ابراهيم مالا الزاد ضرب جسمو العريض كتشوف فيه نفسها كطلع وتنزل. قرب منها وجهو اللي كان حاجبو ما ماسك داير ماسك حل، حط يدو على شفايفه ونطق بهمس ششش. هبط يدو هكا خلي حكاره مع شفايفه كيتجلخ. رجع حاس باللور يدها مزيرين على خطات السير ودموعها نازلين. شكون انت شكون انت؟ ضحك بجد وقرب منها مرجع خسرات شعره مرا ودنها بصوته الخافت المهموس نطق انا انتي انا كاين حيت انتي كاينه. حط صبعو على خدها متبعها حركته بعينيها وكمل هدرتو. الروح اللي فيك روحي والنفس اللي كتنفسي نفسي، الخطوه اللي كتخطيها كنخطيها معاك، والحاجه اللي كتلمسيها كتولي ديالي، الحاجه اللي كتبكيك كنحيها واللي كتضحكك كنخليها. قرب من ودنها وبنفس الهمس نطق انا ضلك. قاس هكا بشوي في ودنيها انا شادو. خرج ديك النفس ديالو الحاره مع اخر حرف مخلي قلبه على واش كانه غيوقف والحمام بورش. دورت راسها في الارجاء بتسلفه ما عارفه باش تبنات ولا شنو خاصها دير. نطقات بصوت عالي ابراهيم ابراهيم. تفاعلت ونات شافت راسها في البيت بلاص راجم في غير الباب بدات كضرب بدا كضرب فيه وهي كتعيط باسم ابراهيم. جرى من كتفه مزير على كيشوف فيه وبنفس نبرة صوته الخافت نطق لكن غير انا وانتي في غابه بعيده تحد ما غيسمعك تحد. قرب نيفه كيشم شعرها بغيتي يعيش نسيه حيت انتي مراتي بوحدي. صوت نفسها مسموع صدرها كيطلع ويهبط. شنو بغيتي مني علاش جبتيني لهنا؟ بدا كيضحك بالجد. بغيت منك والو والو انا باغيك انتي كلك. صاف خطوات ثقال تشعل الضوء دورا صراتها كتشوف الحيط اللي عامر بالرسومات سنو وايت. تي كتعجبك بياض الثلج ياك؟ هذا من اليوم بيتك. مي عارف كتعجبني بس كتنفعل سير بعاد مني اش باغي عندي. تاسم بالجن لبعد غتولي سواد الثلج سنو وايت. عمرك شفتي سواد الثلج؟ قرب منها وهي راجعة باللور. لا تاسم تحت الماسك ابتسامتو باينه منتجعات ديال عينو اللي مكمشين. وصلتها طريقه عمر شفت سواد الثلج. إذا عمرك غتشوفي شادو من بعد. رجع باللور هز من الكرسي كسيوة بيضة من الحرير للعريسات وحطها على السرير. لبسيها اليوم عرسنا. واش نتا حماق أنا راه مزوجة؟ هز كتافو يعاود لمخو غنديكو بالسيف على مو. خرج ساد الباب حينيا شدات الكسوة وجلسات ما عارفة شنو ندير كيفاش غتعامل. كل شي تخلط عليها بكات بكات عيات وسكتات بالها مع راجلها ما عارفه عايش ولا ميت. شافت في الكسوه وصحات دموعها ونات كتلبسها. سمعت ليه وخرج برا حد البيت غنلقى طريقه باش نهرب. لبساتها وزادت بتقاله كتشوف المراية الكوافاز مسحت العكار اللي جلخ ليها والكحل اللي سيحات دموعها قادت وجهها بالمكياج اللي حاط لها تم. وانا تغدى جايه فداك البيت كتعين غير يحل الباب وتخرج من البيت. وديك الساعه تقلب على شي طريقه هكا باش تهرب. تهزات من تحل الباب وقفت كتشوف فيه لابس كوستا الكحل لاصق على جسمو العريض ريحته مهبية أرجاء البيت. صدق قاسة وحيت كتحاول تفكر فين ديجا شامها. ضحكات في نفسها على سؤالها إذا راه هو الظل ديالها رغم تكون شامها. هزت راسها فين باقي بداك الماسك اللي مبين غا عينو. بقات فيا كترجف لبست فين غنمشيو. جرت طبلة صغيرة قدامو مدخلها وسط الباب ونطق بخفوت. العريس والعروسة بلاصتهم دورهم. حط تليفون جن طالق فيها أغنية هيا جات لالا العروسة وزاد عندها جارة موقفة وهي غير مخرجة عينيها بصدومة. تم غادي بخطوات تقال شاد فيها غادي على نغمات الموسيقى هو كيشير بيدو كأنه كيحيي الحضور دالعرس. كتشوف جنبها شكون تم
ضحك بجد، تخافيش انا ماشي جن. انا كنسلم على مسيو الكوافوز مدام الناموسيه، دور عينه واش مدام ولا مسيو ما عرفتش، يلا قلت سرير مذكر لقيت الناموسيه مؤنث، كتشوف فيه والدموع محجرين في عينها، ما عرفت باش من حمقت بلات ويبتسم. ناموسيه ولا لاموسيه؟ وابتسم جنب. جرها مجلسه وجلس حداها، هز لها فهاد الحليب عطاها تشرب وحطها واستمره موكلها. شربي، شافت فيه مزيره على فكها الماسك، حرك راسو بقى. شربي حقي، شربها وخلي النص كيتزل عليها، ما كتنهج وكتمسح في راسها. شادو انا غنجيب لك كاريطين بلا ما تقلقي عروسي. خرجت هاد الباب مع الخجره، الخرجه نطرات الكسوه ولبسات بالخف بيجامتها، دارت جنب ملي شافت الباب تحل، حتى مطهر كترد صدايف. شادو مخوفوت، لاش حيدتها يلا بدا العرس؟ ما جاوباتوش، ضحك بالجهد تهزها، شافت فيه مخلوعة ضحكتو كتخلع عارفة موراها شي مصيبة. زاد الماريو حالو جبد ليها شميز دومي في الغوز بارد ولا حوليها، هزاتو كتشوف فيه كيشبه لداك الشميز اللي يلاه قيسات هاد الأيام. قرب منها حاطينتو على خدها، زلو ودنها بصوتو المهموس ونطق، عندك الحق العرس سالع يلا لبسيه. خرج مخليها، ما عرفتش واش فين مشى ولكن عارفه غادي يرجع. شافت الشوميز مغززه على سنان حبتات كتجرجر فيها حتى تقطعات، ودموع نازلين. دقايق طحل الباب جاي مع الماكله باقي بنفس الماسك على وشو، خلى الماكله جنبو وشاف فيها. علاش ما بدلتيش؟ شاف الشوميز اللي مقطع في الارض وبتسم، ما قدرتيش تبدلي بوحدك؟ حرك راسو بشويه، نض الماريو حلو كيجبد لك ساوي ولحوم الارض، ستيلهم كلاسيك نفس الستيل اللي كتعشق. هادي ولا هادي؟ تا كيرمي فيهم جنبو هي غير حاضيه بخوف. هاز كسيوه في الصفر سميطات، هادي تشيلي لا ما غنلبسهاش، وكردت على سنانه. ماشي مشكل انا غنلبسها لك. نض عندها كان هاب الجسم ديالو كيحيد لها بيجامتها وهي كتبكي وكتضارب معاه وكتجامد، حيد لها صدايف شي اللي خلاها هكا صدرها كيبان، مكاليها مع السرير جسمو العريض ومخليش جسمها سبيل الحركه، كيشوف فيها ودموع نازلين. كتبكي؟ ها واش انا كنقرب منك وانت كتبكي؟ هو فاش كيقرب منك كتضحكي، كل ما درتش كشي دليل عرسك كون جيت عندك ديك الليله دير عرسك، ما خليتوش يقرب منك. حاط يدو على خدها، نزل وجهو غاطف عنقها. انا تحرقت من قاسك، تحرقت حتى صباعه على شفايفها. شكون غيطفي على النار؟ ها شكون؟ خرج عينيه كتشوف حركات وجسمو قبا منها، مقداش تبعدو، مسبع حركة ديال يدو وصوت الهمس ديالو. شادو شكون؟ شكون؟ قلبها تهز من الغوت، مولف كيهدر بخوفوت وهمس وصوتو بالغوات ركب فيها الخوف كثر ما هو راكب فيها. جمع لها خدها مزير عليه بالجن، لاش خليتي يقيسك؟ لاش ها لاش؟ تي ديالي ديالي ديالي. كتشوف فيه دموع نازلين، دفعاتو بالجد، رجع باللور شاد جهة صدرو فين دفعاتو. مقاسنيش مقاسنيش، موقع والو خليني عافاك، مقاسنيش. تهز عليها كيشوف فيها بوضو، واش بصح؟ حركات راسها بقى، مشينا للدار محطلين من العرس ونعسنا كنا عيانين، مقاسنيش تيقني. شاف فيها ميل راسو، شد وجابين يدو كيمسح على شعرها. صافي ليش كتبكي؟ انا كاع ما غنضرك، انا ما نقدرش نبكيك، يلا نوضي لبسي باش تعشى يلا. حركات راسها بلا، الكسوه معريه ما نقدرش نلبسها، غير جا نلبس كسوه العروسه. كيشوف فيها كيفاش كترجف وكتبكي، قرب وجهو منها. ما تبكيش، بصح دموعها هكا بصبعو. تخافيش لبسي شنو ما بغيتي، انا ما غنتعداش عليك. شاف فيها مازال كتبكي، والله ما نقرب لك وانت كتبكي يلا غير ارتاحي. هزات عينيها فيها مسحات دموعها ويبتسم بالجنب. دغيا مسحتيهم ساعتها هنا كتشوف فيه، ضحك بالجد، يلا تيلي لو نوضي حيدي هاد البيجاما، ما بغيتش نشم فيها ريحة داك اللي باغي يسرقك مني. نوض خارج بحال هي بقات جالسة كتنفس بالجد، كترجع روحها ونطقات بهمس. تيلي لو شكون كان كيقول لي هكذا؟ ضربات في راسها كتبكي، ابراهيم حتقني منه. في جهة اخرى الدار كانت مقلوبة بالبوليس، غادي جاي شاد على راسو، انتقل الكوميسار وعينو على الكوميسار. ارتاح براسك، غلقى هاد القضية غنشدها لراسي. شاف فيه مخنزر، كيفاش غير ارتاح صاحبي؟ كيفاش غير ارتاح؟ ما عرف شكون هذاك ولا فين تا، كون ما غفلنيش كون خويت لمو قرطاسة وحدة في راسو هنيتها منو. كوميسار واش مرسك عندها عداوة مع شي حد؟ شمن عداوة؟ مراتي ما عندها مشاكل مع حد. الكوميسار يكون خطفو على ود الفلوس دابا زعما؟
دابا يعيطوا يطلبوا الفيديو وحنا غنقلبوا عليها، وفي نفس الوقت غنعينوا اتصالهم. رشح شعره النور وهو كيصوت بالشد. بعد اسبوع داز اكثر من سيمانه ما خلى فين قلب عليها، زنقه زنقه، شارع شارع، خلاها مولاها زنقه زنقه، دار دار، هما ليها ما عيطوش، ما طلبوش الفيديو. جالس في كرسي وحده من الجرادي اللي قراب المدرسه، شاده على راسو وقارو في يديه، جلس حداه الزراسو فيه مستغرب منين نطق. واش لقيتوها؟ ابراهيم، شكون انت؟ منين كتعرفها؟ مد يدو مبتسم ونطق بتمتمه، انا استاذ كنقري معاه، كنعرفك. حرك راسو بشويه، مازال انت عندك صحاب، انت ملازم اول، خاصك تلقاها. ابراهيم، الدراري دايرين جهدهم، ما غير تحصل تلقاه. ابتسم لي قاد نظاراتو، ان شاء الله يا ربي، خاصني نمشي للمدرسه. ابراهيم، وانا غنمشي نقلب عليها. ثم نايض غادي، ابتسم وحاضي كيبعد، نتر دوك النظارات تطم عليها مزاد. داز الوقت، كانت في البيت وحده جايه، سيمانه كلها محبوسه، وخلاها تحتاج لوالو، الماكله، الشريب، الباس، الماكياج، كلشي بين يديها، الا انها تخرج. حتى كيخرجها للطواليط والدوش يحضيها ويرجعها. فهاد السيمانه عرفت بلي كذب عليها، الدار ما راهاش في الغابه، راها في بلاصه عامره، حيت ملي كتكون في الطواليط كتسمع صوت الطوموبيلات، ولكن في البيت ما كتسمع والو. زاد طق في الباب كتغوت، شهادو حل، بغيت ندخل الطواليط، حل. عيات كدق، لا جواب، عرفتو غيكون خارج. شافت الجهاد الماكياج بان ليها مقبض الباتشا، هزاتو وزاد طلق في الباب كتحاول تحلو. دقايق وهي معاه كتحل، وسعات عينيها قلبها غيخرج بالفرحة من تحل. زادت بالجرة خارجة، بان ليها الدروج نلست عليه بالجرة، توصلت الباب، منظرها ما كانش ساد بسالو، تحلاتها وتمات خارجة. وقفت في الشارع، الدنيا ظلام، شارع خاوي كيصفر، الصدمة بانت على وجهها من شافت البلاصة اللي هي فيها. كانت في الدار اللي قبل دارهم، خطوات قليلة وهي حدا دارهم. دات بالجرة لدارهم، دات كدر في الباب وتغوت باش يحلو، ولكن لا مجيب. دارت مني سمعت صوت مغريبش عليها، غير هاد المرة كان بربرة غليظة، ولكن ما تسوقاتش. سمعنا كلها وهي كتسمع الغير، صوت شادو الخافت المهموس، فباش تسمع صوت غليظ دابا عادي انه يجي غريب. ما كاينينش، راه مشاو للكوميساريه كيقلبوا على بنتهم. شافت فيه ما لمحاتش ملامح الظلام، تات بالزربه عنده سرعان ما الزربه تحولت للشره. قلتي لي لا، انا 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 بنتهم، عافاك. سكتت كتشوف فيه معتصم، مير راسو، قلتي لي لا، معتصم عافاك عاوني، واحد خطفني وحبسني. معتصم، تنفسي تنفسي تنفسي، انا غنعاونك. علقاتو وهي كتبكي، الحمد لله حيت لقيت، كون ما جيتيش ما عرفت. سكت 3 ثواني، علاش جيتي لهنا؟ معتصم، كي شتي انا كنت في شهر العسل، غير رجعت قلت غندوز نجيب الكادو للدار العروسه، ما عرفتش دارك، قلت نخليه في الدار باك، وجارتكم اللي في الدوره قالت لي راه مشاو للكوميساريه. حركات راسها بقى، معتصم بالله ديني عافاك، ديني البابا، ما تخافيش يلا غنديك. تخشات فيه مع نقاه من جديد، الخوف خلاها تعنق بحال ما كاين غير هو في هاد الدنيا. وحده طوق نجاتها، دوز يدو على شعرها، اهمس نطق غديك لدراجلك. قلبها تهز، وشعر لحمها وقف من سمعاته كيصفر بنغمة تيك تاك تيك تاك، وسمعت صوته الماموس اللي مولفة كتسمع. قبل ما تحاول تغوت تهرب او لا تضرب، حتى يدو على نيفة، وبعد مقاومة بسيطة منها طحت على طولتها. داز الوقت، حلات عينيها، صوت الكرسي غادي جاي كيتسمع في الارجاء، ضوء خافت مضرب في وجهها. تهزات كتشوف فيه كيتحرك بالكرسي، هاد المرة كان بلا ماسك، كان هو نفسه، المعتصم بالله، مدير مدرستها جديد. ولكن شنو الفرق؟ سواء كان بالماسك سواء كان بوجهه الحقيقي، ما عرفاش شكون ومنين تسلط عليها. صرتها طريقة وهي كتشوف فيه قلبها كيضرب كيضرب بالشهد. هز عينو فيها، شفتك بحال مستغربة، حيت انا تسم بالجنب هو الظل ديالك، شادو سرعان ما جمع ابتسامته وهو تتحسس من خوفها. بغيتي تهربي مني؟ يا ما عندك فين تهربي، بلاصتك هنا معايا، واش كتفهمي معايا؟ شد وجهها بيني انت مزير على فكها، سمعيني، ميل وجهه مع اللي حاجبه، لا ما بغيتيش تساليه ما غيتسالاش، لا ما بغيتيش انا ما عندك فين تمشي، واش فهمتي؟ ما عندك فين تمشي، واخا تدخلي تحت الارض غنلقاك وغنجبدك، واخا طلعي 7 سما برب العزه غنتبعك. هاد العالم كله كله
وكيدور تما كيهسوه عندي انتي كتشوف فيه الدموع محجرين في عينيها، كرهت راسها، ما كرهتش تعرف الحاجه اللي كيعشق فيها وتحيدها، ما كرهتش تهنى من وترجع لحياتها. دفعات ونايضه بالجرا من تفكرات موقع الدار، زادت الحيط اللي الناس انه في جهه الدار، بدات كتضرب وتغوت. ابراهيم ابراهيم، ماما بابا، انا هنا انا هنا، خرجوني انا هنا انا هنا، اعتقوني. ضحك بالجد وبدا كيقهق بصوت عالي. بقات كتغوت كتضرب، دارت كتشوف فيه هو كيضحك ضحكت العجيبة اللي استفزاتها، خلات روحها باغا تخرج. سكت كيشوف فيها، دابا عندها بخطر وتقال غوتي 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 زات عياي، هاد البيت كيحجب الصوت تيليلا هو، ويغوت بالجد. تيليلا معايا، واللي فيكم راجل يجي يديها. وخنزر فيها لما رجعت قتلت امو، رجعت شعرها اللور كانت لحستوه وهزت راسها فيه. صافي يلا واخا انت خاطفني وغتبقى حابسني ياك، حركات راسها بواخا. شحال قدك تحبسني بسلامه؟ شحال قدك تحبسني مازال؟ شحال قدك؟ اش بغيتي مني؟ اش قول لي شنو باغي مني وخليني نمشي بحالي. بغيتك انتي عمر غنكون ليك. عنك الشعر بغضب وقرب منها بخطوه، قاج بيدو دفع مرحيت حتى تمخضات. يا غتكوني ليا يا غتكوني لربي، برب العالي ما نخلي يديك. وطلعها حاش مغزز على سنانه، تبع عارفه اش درت على قبلك، ما عارفه والو. بدات كتضرب فيه باش يطلق النفس تقطع فيها، طلق منها شاد على راسو كيلهت، شدات على عنقها كتنفس بالجهد ودموعها نازلين. لا عارفه انك واحد قسم الحجر، حرك راسو بلا وخفض نبره صوته. انا ما قاسيش انت اللي كتعصبيني انت، دوزي يدو على شعرها كيشوف فبعيني اللي حومه. انا كنحميك منهم كلهم، اي واحد كيضربك وكيضرك انا كنحميك منه، ولكن جمعي لي شفايفها بلا ما تعصبيني حيت ما قادرش نحميك مني. السمانة اللي دازت كلها عمر خلعها كل يوم، كان كالم معاها، كيجيب لها تاكل الشراب، ما يهز صوتو ما يهز يدو. حتى اليوم نهار هربات كانت اول مره يخنقها ويخلي الروح تقرب تخرج ليها، شي اللي زرع فيها الخوف. عرفت ان هاد بنادم مريض في عقله، يقدر يدير لها حوايج كفاس من هكذا مع الوقت، نظراته معصب بلا رحمه. اليوم حاولت تفكر بعقلانيه وتحضر عقلها اللي كان غايب هاد المده، هي محبوسه في هاد البيت اللي ما تقدر دير فيه والو، ولكن مورا باب هاد البيت كاينه حريتها. فاش كتكون في الطواليت كتسمع الصوت الناس ولا الطوموبيلات، يعني وسط الدار والطواليت باقي البيوت كيوصلوا الصوت، خاصها تخرج وتلقى البيت اللي كيطلع على بيتها وطلب يعتقوها. وباش تخرج خاص تكون عاقله معاه وما تستفزوش وتمشي على قد عقله. هكذا فكرات وهكذا قررت انها تنفذ. سدات عينيها هربانه من افكارها. فقت الصباح قبل ما يدخل نط بالتقاله، لبسات كسوه في الصفر اللي كان باغيها تلبس، قادت مكياج خفيف، هزات المشطكات باش تشعرها. في نفس اللحظه تحل الباب وتم داخل عندها بلاطو الفطور في يدو، وسد الباب برجلو. شافت فيه شاده في المشطه، شافتو لابس قميجه كحله خلي صيفه محلولين من جهه صدرو مع سروال ديال الجين وصباط في نفس اللون. قرب عندها بخطوات وهي كتشوف فيه بنفس الهدوء. استنشقات عطرون اللي كان مخلط مع ريحه الجيل الدوش، طلعوها ببطا من السعيد، بقاو عينو عليها. فقتي بكري اليوم تيليلا؟ اه شادو انا. ابتسمت بزز، موالفه كان فيق بكري. حرك راسو مزيان وحط الفطور جنب، مضيت فطري، شد شعري ونوض. شفت في المرايا كتمشطو، ما حسات غير بيدو نطلعها المشطه وبدا كيمشط ليها، كيدوز يدو على خصلات شعرها. جمعت صباح مزير عليهم خليه وقلبها ربي اللي عالم به. شعرك بقات بالزربة مالو؟ بحر من الظلمة وانا غارق فيه. وساعات عيناي غا كترمش، عنك الشعر ومبتسم جن زوين وهو طويل حسن من القصير. زني فوق يشم في شعرها وطلع راسوه مثل حدا ودنيها، ما فيهش ريحة تراب. عقدت غباش الشمس صاربة من هدرتو، رجعت شعرها مرا ودنيها ونات هزات بلاطو الفطور وقصت على السرير وحاضيها ثم خارج ومتقات عيني على البلاطو. جلس فطر معايا ان شاء الله راسو. انا حركات راسها بقى عيت من الفطر بوحدي، ابتسم بجنب وجا جلس حداها كياكل وعينو عليها بدات كتكحب منين وحلات ليها. مد ليها الماء، تي انتي كتاكلي ديما بالزربه. شدات الماء كتشرب وعينها في عيني، حطات الكاس ونطقات. واش كتعرفني؟ واش كنا كنتعرفو قبل؟ تعرف عليا شي حوايج اقرب شخص ليا ما كيعرفهمش. ابتسم جن،
واش كتظني كنتي كتعرفيني؟ قلت له حاجه مهبط الاخر، واش في نظرك كنتي كتعرفيني غتنسيني؟ قرب وجهه منها، انا بنادم بنادم اللي ما كيتنساش بسهوله. شاف جنب وعاود شاف فيها، في حين هي حركات راسها بقى مساهية، وسعت عينها من حسات بانفاسه كتضرب في وجهها قبل ما تحرك. تحطو شفايفو على خدها، دفعاته ونهضت في يدها على خدها. عندك الحق، انا ما كنعرفكش، عمر شفتك ولا عرفتك، ما عرفش انت مين كتعرفني. شاف فيها مطولا، زير على اللكمه ديال يده، محرك راسو بشويه وما غتعرفيش. ناض خارج مخليها واقفه كتمسح في خدها، كانت القبله ديالو بحال نجساتها. داز اسبوع ولا كثر، بس كثر من سيمانه وهي معاه بخطتها الجديده، كتهضر معاه بادب، كتعامل مزيان، كتوريه باللي هي مناوية الشهره من هنا وما غتشكلش خطر الا خرجها من البيت. كل مره في كل كلمه كتحس به قريب منها، كتحس به كيعرف عليها كل شيء اكثر من اش كتعرف هي على راسها. وبمجرد ما كتسولو ما كيعطيهاش راس الخيط، حاسه به كيف شي شفره اللي مستحيل تلقى لها كلمات السر، بحال شي معادله اللي صعيبه انها تحل. في نفس الوقت مبقاتش خايفة كي كانت في الاول، كتشوف انه شخص اللي ما يقدرش يضرها، ما يقدرش يأذيها، شخص اللي هادئ من ما كتعصبوش كيكون عسل، وفي هاد المدة ما دارت حتى حاجة تعصبو. رات من السرير شادة في كرشة كتوجع، شافت السرير لقات لغدة توسخ بأثر الدم. رات مزيرة عليها ودقات في الباب تواني تتحل، شافت فيه كتوجع الدموع في طرف عينيها. وانا انا قطع سيري سيري الدوش غتلقاي اش غتكتم. رات بالجرة جرى رجليه، حلات الباب ودخلات. شافت في مجورة المرايا لقات هادوك ليكوج ديال دراري صغار بالسفين، حجمهم بالكبير. استغربات كيفاش عرفها بلي هي ها كدير ليكوج، علاش انا مستغربة كيعرفني اكثر مني. خرجات من طرفات حالتها، زاد جرى رجلها، شافت واقف حدا باب بيتها، دخلات بتسمات بلا شعور من لقاتهم بالظل لغدا التسرير. سد الباب وغاب عليها واحد المدة، دخل عندها هاز كاس الزعتر في يدو، حطو جنبها وقعد لها رغدة وخرج. بقات غير كتشوف بلا ما تنطق. ما تبدلا، لبسات بيجامة سخونة، شوية هزات الكاس شربات وتكات ناعسة. داز الوقت وهي ناعسة في البيت، ما فاقت تتحل الباب. معتصم صباح الخير، هزات عينها فيه كتشوف واقف بجسمو الطويل العريض قدامها. كتقصد ليل الخير، تسمجن اش بالك نتحشاو اليوم برا؟ تهزات من بلاصتها كتشوف فيه برا برا وي برا هاد البيت. حركات راسها بواخا شار ليها تبعو، ودخل البيت اخر، دورات عينها بان لها سرير وفي جهه لتحت فوتوي وقبالتهم تلفازه، وطبل عليها الحشا لي شيبس لي شوكولا. شافت الخاميه الكحله اللي كتحرك بين الباب اللي بصورتها، عرفات باللي من هنا كان كيطلع لها في بيتها. واش هذا بيتك؟ حرك راسو بقى شار ليها تجلس، وجلست كتاكل. هزات عينها فيلم سنو وايت، تسمعت هزات شوكولا كتاكل، وجلس جنب مغطي عليه ليزار، حط يدو على خدو كيشوف، وهي كتشوف التلفازة مبتسمة. جرات ليه الغدا وحطاته على كرشها، وبقات عينيها على التلفازة. واش من الملف عرفتي ان الشوكولات هو اللي كيحسن مزاجي وانا انا في لي غيك؟ تسم جنب اه. هزات شيبس كتاكل وضحك من غامزة مع الفيلم. زات جرات ليزار تتخشات فيه، انتبهت باللي حيداتو عليه. اسمح لي حيدتو لك، قربات منو كتقادو ليه، ما حسات غير هو محاوطه بيديه. حسات راسها فيه كتشوف عيني فلحيتو، البشره ديالو كتفرق نظرات على وجهو. بلا ما تحس هزات يدها حطاتها على لحيتو، لحظه صمت ونظراتو بينهم قراب من بعض وعيون في عيون بعض. زاد قرب منها اكثر، وهاد المره ما قاومتوش، دفعاتهم بعد عليه. زادت بالجره لبيتها، دخلت وضربات على سريرها وهي شادة في راسها، حطات يدها على شفيفة ودهسها كترجف. أنا خليته، أنا أكيد وليت كنعاني من متلازمة ستوكهولم. لا لا لا، أنا مستحيل نتحاطف معاه، أكيد ماشي بسبب الهرمونات، أنا وحدة مزوجة ومستحيل ندخل راجلي. بدات كتنفس بالجد، أي حاجة كنديرها باش ناخد حريتي. سميتي تيليلا يعني الحرية، وأنا قادها نرجعها كيف ما كانت، تمن غنتحرر منه. ضربات على سريرها كتبكي، ونطقات بغصة، إبراهيم اسمح لي اسمح لي يا حبيبي. كان في دارو، جالس يد كيطفي اللمبة اللي حداه وكيشعلها، ويد شاد بها قارو، بالو معاها ما عارفة فينها، واكلة شاربة كسر من نص شهر.
ويا مازال ما بانت. روحو كتقطع في غيبتها، مبقى يقدر ياكل ولا ينعس ولا يخدم بلا بيها، كيقلب عليها كي شي حمق، ولكن بلا فايده. يقول الارض سرطاتها. شفت الساعه اللي في التالي ديالو، ابتسم منين شاف تصويرتها ورجع بيه زمان اللور. تفكر اول لقاء كان بيناتهم لسنين قبل، قبل ما يديروا عقلهم ويقرروا يتزوجوا. قفل الكار ديال العسكر جنب، نزل بالتقاله ضد الحانوت اللي مولف كيمشي عنده، دخل بلبسو العسكري، هز راسو ويدو مرجعو مورا ظهرو، كيعاين البنت اللي قدامو تسالي باش يطلب اش بغا. واقفه كتصوت على خسرات شعرها، كتغوص مع مول الحانوت. تي ليلى وقتلك عطيني كبير. مول الحانوت: وا بنتي، قلتي الولد في عمرو عامين وهدر الكوجد عامين. صات بجد، واش انت غتعرف هو قداش حسن مني؟ عطيني شي حد الولد 10 سنين. حس بيها كتنز عليه، شاف فيه ويكحب. مول الحانوت: سي ليوتنو، واش بحال ديما ولا بغيتي شي حاجه اخرى؟ او سات بجد، واني قبل منو يا شريف، خليني نسالي شغلي، راني ماشي بنت هنا وغير شاده الطريق. كحب بصوته الخشن ونطق: لكتي اختي شاده الطريق والولد معاك، جيبي نعبروا لي ليك واش اللي بغيتي. شافت فيه صرت طريقه وبلا شعور نطقات: بغيتو ليا. مول الحانوت: وا من قبيله قوليها. حط لها الباكياج معاتها. شحال؟ مول الحانوت: بزاف، ثمنه معروف. طلعت عينها فيه، غير حشمت نقولها وقلت ناخذ ليك واش بان كتغوت عليا. حطات ليه الفلوس. مول الحانوت: حشمتيك؟ تقولي اولويز ليا بوحدي وما حشمتيش، تفرجي فيك الكاميو د العسكر. دارت كتشوف فيهم، خرج عينها كلهم نزلو كيشوفو كيضحكو عليها. دقات بالرشفه، والله ياخد الحق، قلت لك انا اللي عارفه العبر وانت شوهتيني، واش كاين اللي عارف عبر؟ اوف، زاد بالجرام غدا مع ديك الاولويز ديالهم. بقى متبعه بعيني حتى دارت لعندو، وهما كلشي بداو كيضحكو وهو مسبح على العين. ابراهيم سكتونا، قد وقفتهم وعطاو التحيه: حاضر الشيف. ولكن سرعان ما تغلبوا بالضحك وتلقاه من جديد. شاف فيهم بعدم اهتمام وحول عينو لها وهي كتلاشى من قدامه، وسكتو ملي زاد عندهم. شاف الكبير وبالغوات نطق: تحركوا الكار. عطاو التحيه وزادوا الكار من هو الشاف، خنزر فيهم وشاف في الشاف وناخد اشخاص ونكملو. حرك راسو بواخ، نهد ابتسم جد من منين تفكرها. قبل ما تتحرك قال لها شي كلمه هكا باش يهينها، وهي جاوبته في بلاصه ما عطلاتوش، خلاته في موقف برهوش مع الدراري كيضحكوا عليه. داس ليام وتجمع مره اخرى بعيد على المدينه فين خدام، تجمع في المدينه فين ساكنه ماماه واختو. كان فريستو كيتغدى مع مو اختو، غادي يخلص وقف حدا لاكيس كيعينها الدوز. تي ليلى نتوما دايرين في الدخله تخفيض، دابا كتقولي نفس الثمن القديم. ابتسمت ليها: تخفيض كيهم لي كوبل مادموزيل. علاش؟ واش انا وصاحبتي ماشي كوبل؟ ميلا طراسة: انا مادموزيل كوبل بنت وولد، وانا وصاحبتي كوبل بنت وبنت. خلاص فيها باستغراب: كيفاش؟ مف ماشي شغلك، راك فهمتي. حركة طراسة: ديزولي، حنا كنعترفو غير بولد وبنت. تي ليلى دارت مخنزرة فيها: يخ، تريكت نيت فليكس كيشوفو كلشي بحالهم. سكتات منين شافتو، ابتسم جنب: انتي يا مولا 38، يلا غنجاوبو. يا توقف من العيطات ليها مو بنت رقية وردة تي ليلى. وزادو كيتسالو، وقف كيشوف فيهم. وتقات مو عيني على تي ليلى: هادي يا ولدي بنت ابراهيم، اللي بنت رقية صاحبتي اللي درت في هاد المدينة. الله يعمر ليها الدار، الادب والرزانة والاخلاق البيضاء ما تهزها من البلاصة. ابراهيم تحسنانو: وي ما تهزاش، غير تهرسا. خنزرات فيه وشاف فيهم بتاسمة. سيدي الله يكبر بك يا خالتي، يلا نخليكم غنمشي، راه صاحبتي كتعايني، ما تنسايش دوزي علينا شي نهار تشربي شي كاس داتاي. عنقات عندها ترحب بك جنة بنيتي. شافت ورده: يلا خلينا نسبقو خوك للطوموبيل يخلص ويتبعنا. وتمو غاديين، في حين هي يلا بغات تزيد ويوقف صوته. سبحان مبدل الاحوال. خنزرات فيه بلا ما تصدم: انا بحال المرايا، ضحكتي ليا نضحك لك، تغوبش نغوبش، بغيتي تهرسني غنجرحك. ابراهيم بحال بغيتي تردينا اللي ما كنسواش بهاد الهضره ديالك. ما تنسيش راه انت اللي ضحكتي فيا الدراري نهار تلاقيتك. ضحكت فيك الدراري وضربتك في رجولتك ياك، اشنو غتعدى عليا دابا ولا بلاتي شويه؟ خنزر فيها بعدا فهم، اطرين عليك الافلام 38. نضع عطيها بالدار كيخلص ونطقات تحت سنانها: الروايات المكلخ. وتما تغادى وهو في المدينه، تلقى شحال من مره صدف، كان ديما كتجمعهم، مره يدابزو مره يضرب العقل، هما وكانتهم. كانت بيتها، نزلت عندها ماماها، لقات عندها صاحبتها سلمات عليهم وجلسات كتهضر وتجمع معاهم وتضحك. الضحكة اللي مشات من عرفت أن العطلة ديالو سالات، وغير جافات سمانة القشلة. سكتات ساهية،
قلبها ضره ما عرفاتش علاش، ولكن ما بغاهاش ما بغاتوش يسافر. بقات مو عينيها عليها ايوا تغبي شبانت انت زعما مازال ما وليتي مراته ونهار تولي مراته، يعلم الله كيفاش صبري على غيبته. هزت راسها فيها كيفاش رقيه ولدها راه طلبك الزواج بنتي اش قلتي؟ شالت راسها انا طلبني انا؟ ضحكات بجد واش كتضحكوا عليا انا وراه هو كاين مش الفار. ابتسمت ليها امو ايوا يا الفار راه المش حطالك العين يبغاك حلال واش قلتي؟ رقيه عطيها الوقت تفكر قات عاسة ما بقى خالتي على الفارات تلقى حسن من المش ويضربها ماماها لرجلها يا ودي ترزني الحمد لله اللي جيتي غير بصاحبتي. ضحكت سمو بصوت عالي هادشي قالت ما كيتحاملوش. فرحتو كانت كبيرة نهار وافقات تزوج بيه حيت كان طاح فيها لحد تمالة. كانت اكبر نهار ونهار عقدو نهار زواجهم كبار كاع نهار عرسهم. حط صباصها على قلبو الفرحة ما كملات وقلبو مألم على فراقها. جا صباح جديد ونهار جديد. فاقت في الصباح نعت من فراشها توجهات باش تخرج للطواليت يلاه جات تدق استغربت من شافت الباب محلولة. دورت عينيها تساءلت كيفاش الباب محلولة واش من البارح مين رداتها وهي محلولة ولا حلها هو في الصباح. زادت خارجة سمعت قرقيب من الكوزينة صارت طريقها وتوجهت للطواليت دقايق وزادت عندو الكوزينة نعاونك وعطاتي من لالا ساليت انا عند بالي الماكله كتشريها من برا ماشي انت اللي كطيبها وانا هاد الحساب ما كتعرفينيش مزيان. قرب وجهو منها بس لها خدها صباح الخير بعدا صباحو يلا نهز معاك تواصل. زادت معاه هزات معاه شافتو حطهم في الطبلة عند الوسط الدار وحطها حتى هي وجلست كتاكل معاه. واش ما كتمشيش للمدرسه؟ حرك راسو بلا خليت المديره القديمه تتكلف. وعلاش نتي هنا؟ اش غندير انا بالمدرسه؟ اش فهمني انا فيها؟ وانت فاش خدام؟ حطات يدها على راسها غير ما ديرهاش من قلة الصوابع مجرد فضول. سلاخ تي ليلى كيفاش زعما؟ كنخطف الناس وكنصفي عليهم وكنسلخهم وكناخد اعضائهم للبيع. شنو هو كيفاش مين راسو جنب بحال تخلعتي؟ لا هذا تعصب من لاك وكنتي كتبيع الاعضاء كاع ما نبقى باعضاء لدابا. انا هنا حيت كتبغيني ماشي حيت انت سلاخ. ضحك بجد شافت فيه ساكتة ضحكة خارجة من قلبو هز عينو اللي جنبهم كماش بالضحك فيها. تي طلبي عمر نعطيلك ناخد العمر اللي يقيس الشعرة منك ماشي عضو من اعضائه. ابتسمت لي خدمت بزاف د الحوايج فاش كنت في المغرب كنبيع ميكا في السوق شوكولات كاوكاو طبيسات كنت كنديباني راسي شوية بديت كنتعلم الحلاقة وملي مشيت لبرا بديت كنخدم بها جمعت الفلوس بها باش نكمل قرايتي وقريت ادارة الاعمال وليت كنطور خدمتي ونقرا في نفس الوقت. قدرت نجمع الفلوس وندير محل الحلاقة بشوية بشوية لقيت راسي عندي بزاف المحلات قسمين على اوروبا كلها. ملي خدمتي وقفات على رجليها وصلت لاش بغيت جيت المغرب. حطيت يدها على خدها كتسمع لي دابا من مقص قدرتي تشري مدرسة حق دقنو كيشوف فيها مبتسم من مقص. ولكن الامر اللي ما تحققش في نهار ولا عام راه خدا مني عمر واحد غير غصو يثق في راسو ويثق في انه يوصل لاش بغا راه غيوصل. ولحد الوقت كنت كنقول ما غنلقاش مازال ولكن انت قدامي. جمعت ابتسامتها كيفاش ما غتلقانيش ابتسم ليها والو نظم توجه لبيتو يلا انا غير صاحب بيتي دوك الطباسل غنخليهم دابا نغسلهم. لا لا غير صح انا نغسلهم واش مش هي شي حاجه الغدا نديرها لك واش ناويه انت طيبي؟ عافاك خليني شحال ما خدي راحتك ديري اش بغيتي. قلت لي لا نشوف اش كاين في الكوزينه. ذات الكوزينه هو البيتو غسلت داكشي ديال الفطور وعيونها كيدوروا في الارجاء مبتسمه اخيرا قدرت تخرج من داك البيت ودابا خاصها الفرصه. بدات كتقاد في الطاجين هزات الموس كتقطع في الخضره واللحم وتهزت من حسات بيديها عليها بلا شعور دارت بالجهد ضربته بالموس شد على المرفق ديال يدو وقميشو تقطعات والدم بدا كينقد قطره بقطره باين في الزليج ديال الكوزينه البيض. طيحت الموس من شافت الدم خرجت عينها بالصدمه ويديها وداتها بداو كيرشفو الدم الدم حطات يدها في راسها انا اش درت انا كتشوف فيه مصدومه باش نضربك غير انت غفلتيني علاش جيتي ورايا وانا ساهيه. قربت منو كطلع على الجرحه اوف الموس ما غاديش في قميصك وقطعت بقى غير لحمك كيشوفها وهي كتهضر بخوف وكتجري هكا وهكا باغا تقلب باش توقف داك الدم
كيشوف وراس ابتسام على ثغرو، كان الجرح في الجسم ديال حد اخر ماشي هو. الجرح اللي ألمو ما كان كيسوى والو قدام فرحته ملي شاف الخوف عينيها عليه. قفا شاده من يده وهي باقه هكا كتجاره. شافت فيه قلت له خليني نقلب على القطن. ابتسم ليا راسو وكيتسائل واش انتي خايفه عليا تي ليلو. شافت فيه كتنفس بالجهد. انا كنت اوف شوف كي كانت ترعد. واش دابا وقت الاسئله؟ راك بنادم اكيد ما غنبغيش لك الموت. حط يدو على يده كيشوف فيها. ما وقع والو. قرب منها بس لها راسها هزات عينيها فيه. عينيها جات غير في تفاحه ادم اللي كتطلع وتهبط بحكم انها واصله غير عنقه. هادشي تتفرق الطول اللي بيناتهم. نزلت عينيها كتشوف الدم اللي باقي كينتقط على الارض ونطقات فيها كترجف. دمك حاس بها كترجف فيا بين يدو عارفه خايفه. مكيهموش واش خايفه عليه ولا خايفه من انها تكون سبب نهايته، ولكن ما باغيش يشوف خوفها. دوا بخفوت دمي كله ليك. بعد عليها مبتسم غندير ليه فاصمو يحبس غير صاحي. بعد عليها وتوجه لبيتو. انطر ديك القميجه بقى هكا في صدرو عريان. حل المجر جبد الدواء دار ليه داك الدواء الحمر. يلا بغا يدير البونسمو هي تشد من عنده. هز عينو فيها شاف فيه كترمش بعينها. خليني نعاونك. عضتش فيها منين شاف داك الجرح غارق. خاصك تخيط وغارق. نو نو مكاينلاش. درت ليه الفاصمو وهزت راسها فيه. شافت في صدرو ات الضربه ديك السيده باقا باينه مخليه لحم وزرق. قلبها ضر علي. انا ما كنسهلش تبغى هكذا. حطت يد على الضربه والدمعه في عينيها. انا ما كنسهلش. معتصم حتى يدو على يدها. انا ما كنبغيكش حيت كتسهلي، كنبغيك حيت انا كنسهلك. سحبات يدها وهي ما فاهماش اش كيقول. نزلت عينها باسف. سمح ليا ما كنتش قاصده. ابتسم ليها غير قصدي ما عنديش مشكل. دز الوقت وجا الليل. خرجت من بيتها شافت الجو ساكت وشحال ما جا عندها. زادت بخطوات تقالت وجهت البيت وحلت الباب بشويه. بالها ناس ضرو عريان. غطي لي زرع حتى نص قربات منه. شافت العرق نازل من جبهته. حطت يدها على راسو لقاتو طايب بالسخانه. بعدت عليه شاده على قلبها وتمات خارجه. وقفات من سمعاته كيهمس باسمها. جنباتو غطت بالجرل بتاعت صندلتها وتمات نازله مقرره انها تهرب. حلت الباب. ما كانت ساده. يمكن كانت سايقه انها ما غتهربش. يمكن كانت سايق انه ما غيحيدش عينو عليها. خرجت من الدار بالجرة كتشوف الشارع الدنيا مظلامه كي ديما شارعها كيصفر. حطات يدها على صدرها كتنفس بالجهد. قلبها كيضرب في 90. ما تيقاش انها واخيرا ولات حره. واخيرا ولات اسم على مسمى. زادت بالجرة لدارهم وقفت في نص الطريق وهي كتسمعو كيعيط ليها تيري لو. وسعت عينها دارت بشويه. شافت فيه ودمعه محجره في عينيها. كان شاب في 18 عام من عمرو كيشير لها باي باي. مورها ما نبيع هادشي غندوز عندك. شارت ليه باي باي. نطقت بالغواز. عندك تنسى ما تجيب لي الشوكولات. ضحك بالجد هي لعبه عندك الوداده تي ليلو. غبشات في وجهو تيها سوق راسك معتصمه. داز من حداها البنت كيف شي خيال. مدات يدها تلمسها ولكن صراحه ما تلاشات. طات بالزربه من سمعت صوته مره اخرى مراها. شافت فيهم ودموعها نازلين. بلا وقف عند راسها كاين فضلها حوايجها وشعرها من التراب. قربني فوق شعرها وابتسمني. شعرك فيه ريحه التراب. شافت فيه شاده دموها. صفوا اللي طيحني وف دابا خاصني ندوش والبرد هدات. معتصم ويغمزها. ندوش ليك؟ ضرباتو بيدها. ش كنت حشام. جلس حداها. فاش غنتزوجو غنبقى انا ندوش لك. وجرب ابتسامتو تي لا زعما تزوج بيا حتى غير غتمشي لاسبانيا غتنساني. معتصم بغيت نقول لك عندك تنساني ولكن انا ماشي واحد اللي ينساو الناس. دوز يدو على شعر راسو بافتخار. تيك تاك تيك تاك هاد الزمن كيطير. ودابا تشوف انا باغاك انا في 16 نبغيك وانا في 50 غير ارتاح. وتنهدات ولكن نتوما رجال ما فيكم ثقه. غدا غتلقى شي نصرانيه زعره وبيضه وتنساني. هز كتافو انا ماشي راجل. شافت شي موسعة فمها. شنو هو؟ معتصم زعما ماشي بحالهم. بدات كضحك وشاده فيه هو من نيتو كيشرح ليها. كتشوف فيهم وصوت ضحكتهم كيتلاشى. ميلات وجهها ودموعها كيتلاقاو عند اخر خدها. ونطقات بتمتمه. معتصمه انا اللي نسيتك. صباح صباح جديد. كان باقي نعس في البيت. العرق نازل من جبهته قطره قطره. في لحظه حل عينو موسعها كيشوف في السقف. دور عينو في البيت نطق بهمس تيليلو. تهزهز من السرير ناض خارج بالجرة كيغوت عليها كيف شي ولد صغير. تالف كيقلب على مو.
وقف كيتنفس بالجهد. صرت طريقه مخليته فحت ايرم كتطلع وكتهبط. الروح رجعت لي من شافها واقفه في باب الكوزينه. سخنات سخانت كبطات، صيبت لك شيشة الفطور كلها وشربت الدواء. لقيت عندك هنا الدواء الدواء سكسات من جر هذا ضربه في صدره مع النقع عنده بالجهد. حاسه بعضها ما غيتهرسو من يدو. هزات يديها وهي مترده حطاتهم على ظهرو العريض. دخلها فيه كتر من حس بيديها. بعدات عليها مرجع خسلات شعرها مورا ودنيها. غنديه لبيتك يلا غسل وجهك وتبعني تاكل. بدا كيحرك لها راسو بآه وعينو عليها. باقي كيلهت كياخد انفاسو. دازو دقايق تا كان جالس كيحرك المعلقة وصاهي. نطرات ليه المعلقة يدك خاصك تمشي للطبيب عليها. بدات كتوكلو في جو تسكات. تهرس داك الصمت من ينطق علاش حلات راسا حيت شنو تفكرتك شافت فيه مين كان في عمري 16 كنا كنعرفو بعضياتنا معصاصم تفكرتيني سر طريقه بصح تفكرتيني حركات راسا بقى تفكرتك خديت وقت باش نتفكرك تقريبا راه 13 عام على اخر لقاء لينا يعني ماشي وقت خسر على داكشي كان صعيب باش نتفكرك ابتسم جن قصد طويل اش تفكرتي تفكرت فاش كان صافان كيحقر عليا وكدافع عليا فاش كنتي كتجيب لي الشوكولات فاش كنا كنخطو انا مستقبلنا يكون مع بعض واش تفكرتي اول لقاء لينا يمكن فاش كنت خارجه من المدرسه حرك راسو بالله لا كنتي جايه من الحمام هازه سطوله وتبعوك الكلاب بديتي كتجري وتغوتي ضحكات بالجهد قالت فاش جيتي تفكني ولقيتيهم بزاف ولينا نجريو بزوج ضحك جن غير بغيت نجري معاك اما انا نقدر عليهم تيقسك بدا كيضحك فاش بغيتي تضربي الكلب صدقتي ضرباني هزات يدها حاطه على حاجبه مبتسمه باقي فيك الاثر الضربه حولات نظرها العين اللي كيشوفوا فيها بطريقه خلاتها مبلوكيا نطق بخوفوت 12 عام 3 شهور 25 يوم 15 دقيقة و 32 ثانية دازت على لقاءنا جمعت ضحكتها كتشوف فيه تعقل عليه وعارف عمري بدقيقة وثانية تاسم بالجنب تيقيني لا قلت لك عمري ما عرفت شحال بالضبط يمكن 30 ولا قفلت 31 هز كتافو ما عرفتش ما ديرش هكذا ما تخسرش راسك على قبلي خشى يدو في شعرها مقربه عنده حاط نيفو على نيفها خسر راسي غير ما نخسركش ميلات وجهها بجنب والدموع في عينها محجرين شنو ما عشنا شنو ما حلمنا داكشي من الماضي انا دابا مزوجه معتصم مزوجه مرات الراجل من بعد تفرقي معاه وفي بعدك انا رجعت على قبلك وفي بعدك وتزوجي بيا انا شفت فيه كتحرك راسها بالله معتصم الوعد قطعته وانا صغيره شي حاجه اللي نسيتها اصلا انا كنبغي ابراهيم حنا مزوجين دابا صافي عافاك نسى اي حاجه عشناها في المراهقه خليني نمشي بحالي ما غنقول لهم والو خليني نمشي عافاك الله يخليك حرك راسو بشويه سرط غصتها وهمس صافي فهمت يلا صافي واخا ميلات راسها بمعنى شنو حس فعينو فيها وبسمو صوت بسمو نطق سيري تمات نايضه يلا بغات تخرج بحسات مي غير جهره بالجهد تطرطخات مع صدرو وهزيت دوسات لها فمها كارز على سنانو بغات تمشي لعندو هيك سيري نهار اللي نموت على سيري اما دابا ندفنك وما نعطيكش ليه الزاوية كتفركل وكتضرب ولا حالة السرير زاد راسها فيه دموع نازلين وشعرات عنكش حلق ندك تحبسني شحال واش نتا مريض ما كتفهمش بلي صافي انا مزوجة وشي كان بيناتنا غير المراهقة نسيتها ونساها انت صافي بركة ميل وجهو ضحك بالجد صوت القهقه ديالو على صوت اللي كيركب فيها الخوف شاف فيها وزاد ميل راسو ومبتسم جن مراهقه هذيك اللي عندك انت مراهقه انا كانت عمري ضيعت اكثر من 12 عام وانا كنحلم بيك خرج عينو كارز على كل حرف خدمه اي خدمه خدمتها اي حاجه درت اي نفس تنفس اي ثانيه دوست وانا كنحلم امتى غنرجع لك ضرب صدرو كيغوت مريض مرات النهار اللي رجعت عندك ولقيتك مزوجه تيغدرتيني حتى ليلى علاش قرب منها وهي راجعه للور زيدو كيماتي بصبعو على وجهها علاش انا غضبان منك غضبان حيت نسيتيني غضبان حيت نسيتيني مع اول واحد لقيتي وانا وتات من قجام للسقا في السرير نسيتيني مع اول واحد وانا قربت مني الطويله القصيره الزعره الزرقاء الحمراء الخضراء وما ديتها في وحده حيت انا بغيتك عندي تي اول واحد خطبك سيسي
نسيتي اول واحد خطبك ديتيه، مبروك عليه. علاش علاش كتشوف فيه دموع نازلين، كتشوف عينو اللي خارجين حمرين، كتشوف عروق راسو اللي بارزين وسنانو اللي مغزز عليهم، كتشوف كومة الغضب قدامها يقدر يدفنها بلا ما يرمش. حطات يدها على يدو كتبعدها على عنقها وهي مخنوقه والنفس ما بقاتش كطلعها. تهزات من مره اخرى غوت، علاش ديما كتنساوني؟ علاش بابا رماني لماما ونساني، ماما رماتني لجدة ونساتني؟ مين راسو انت عارفه هادشي؟ عارفاه كنتي كتقولي بلي عمرك غتخليني، ولكن علاش انت نسيتيني؟ كانت كتكحب كتبعد يدو حاسه بروحها غتخرج، ما قادش تنفس مازال، كتشوف عيون اللي حمرة اللي محجرة بالدموع. طلعوها هبطة ونطر يدو مهزوز عليها، حطات يدها على عنقها كتكح وكتاخد النفس. جرى شعرو هكا بيدو، خشى يدو في جيب سروالو وشاف فيها برب العزة. ما تكون ليه تكون ليك، غتكوني ليا هي، غتكوني ليا هي، انا هي تا واحد. وليتي كتبغيه غترجعي تبغيني وبالسيف عليك. شافتك مشات كتبكي شاده في عنقها، حنا عندك كيدوز يدو على شعرها. شش ما كان بغيت يشوف دموعك، صافي ما تبكيش. بس لها راسها ما تبكيش، يلا صافي ما بغى نعصبكش، يلا ما تبكيش صافي ما نغتصبكش. كانت كتشهق عافاك خليني عافاك خليني. جرى عندهم عنقها، قدرش ما قدرش، راه غترجعي غتبغيني كي كنتي، غنحقو داكشي اللي كنا كنتمناو. انا راه عمري كله وانا كنخطط لحياتي معاك، ما قدرش نبدل كلشي ونولي نحلم بوحده اخرى. قدرش ابسط حاجه حلمتها وانا معاك، غتولي كتبغيني، غترجعي كتكتبي ليا الشعر والخواطر بحال زمان، بلاك على مخارج حروفو غتولي مراتي هاتي ليلى. وكي كنا مخطين خرج من عندها، توجه للكوزينه حل الثلاجه، شاف مطوله لصاحبو القديم اللي ونسى في وحداتو وقلل عليه وجعو، هز القرعه وتوجه البيت وصد البيت. حل واحد من المجوره، جاب تصاور القدام كلهم ديالها، وفي بعض التصاور كاين حتى هو معاها. نزل على القرعه، من يتفكر نهار رجع ولقاها مرات غيره، تكا في الارض ما تصاور مخليهم كيطيحوا عليه، كيشوف فيهم بعيونو الحمر اللي محجرين بالدموع، نفس العيون اللي كانوا كيلمعوا الفرحه فاش يلا وصل المغرب. سنين هو غايب على البلاد، دوز سنين باش قاد وراقي، وسنين اخرى باش قدر يخدم ويدير عليه شي رجع. قبالة تقطعت من نهار ماتت جداه اللي كانت كتوصل ليه رسائل منها، جداه اللي ماتت لكثر من سنين ودوز سنين اخرى بلا تخبر عليها. الوقت اللي مشى ما كان عندها لا تليفون لا والو، صدوك الرسائل ما يقدرش يصيفطهم. دار عارف باباها شحال قبيح، راهي في اللوطو وهو كيطل من الزاج والبسمة على شايفه، ودوز يدو على لحيتو. واش غتفكرني؟ لا شافتني واش غتعرفني؟ طوالي تربيت الحياة اكيد غتعرفني، وخي تبدل فيا كلشي مستحيل ما تعرف الشخص اللي كتعشق ويعشقها. كيفي تشوف في عينيا؟ نطق الشايفه ومبتسم قليل بحال هاد الحب في هاد الزمان. معتصم حنا ماشي هاد الزمان، خاطب الجد واش قربنا نوصلو؟ شيفور شي 5 دقائق غتكون ولات. واش باقي السلام غادي كي كان، ولا دارت عقلها، ولا خدا نفس طويل وكيتخيلها امتى نشوف عينيها ونبعثهم. عينيها هما البحر اللي كنغرق فيه بلا ما نلقاهم، شعرها بوحدو اللي خلاني كنعشق الظلام، هو القزمة ديالو. يعني كالشهر هو كيتناد واش باقي شعرك حل، عندك تكون صبغاتو. شاف فيه الشيفور مبتسم ودار داخل الشارع ديال دارهم، قلبو تهز من شافها وقفة قدام باب دارهم، لابسة تريكو في الكحل والبيض مخطط مع جيب قصيرة في الكحل، مخلية شعر القصير مطلوق، لابسة معاها بيرية في الخضر، هازة كاميرا في يديها كضحك وخسرات شعرها كيطيرهم الريح. نطقو عيونو عليها، تي ليلاو الشيفور باش عرفتي هي نتا وسيني ما شفتيها؟ قلبي اللي عرفها، قلبي ما كيضربش البنت المرا من غيرها. حط يدو يلا بغى يحل الباب، تكوين صبلاصو من شافها جرى شخص من باب الدار خرجاه، شاف فيه الشيفور وشاف فيها يمكن خوها. مين راسو بلا ما يدق، زادت كتجر في ابراهيم والضحكة على شفايفها. تحرك دغيا نمشيو ابراهيم، ومالكي مزروبة؟ تي ليلى راه غيظلم الحال ما غيجيوناش تصاور زوينين. جراتها وقف وحدة اللوطو كتشوف صفوان كيعيط ليها. تي ليلى صفوان اش باغي؟ زاد عندها بالجرة، شدي الساروس بلا ما تدقي فاش ترجعي الوالده راه معروضه للعرس وانا غنسهر مع الدراري. شداتو من عنده، يلا صافي واخا مشى صفوان. الحين شافت في ابراهيم مبتسمه، انت صحنا نديرو عرسنا. ابراهيم اليوم ما ضربنا العكسه تي ليلى، قريب غندير لك احسن عرس. علقاتو ضاحكه، يلا خلينا نمشيو نتصوروا اليوم، راه درنا لاك خاص نتصوروا، تصور لي شهدوا على فرحتنا. زادت معاه ومشى معاها، هبط الزجاج اللوطو بانو عينوه اللي حمر محجرين بالدموع.
ملي كتحط كاع احلامك وامالك في شخص واحد، شخص اللي ما ضربش ليك ادنى حساب، ملي كتنعس وانت كتحلم حياتك مع شخص، شخص اللي كيحلم بالحياه مع غيرك، ومنين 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 كيكون كل شيء غير في عقلك بوحدك، وما عندكش بلاصه في عقل شي حد اخر. ملي كتولي احلامك الحوايج اللي مخلياك تعيش مجرد هلوسات ومنيات ما كتبش ليها تحقق، هادشي كله كيهرسك شي كله في كفة ان شخص حسبتيه عمرك هو نساك واش عايش في كفة تانية. كي كيرشفو ما قادرش تيصوب يحرك اللوطو، كيشوف فيه من المراية طريقه ونطق الشفر دابا تلقى غيرها كان ساكس بلا ما ينطق او يهضر، غير نطق الشفر ويطلق ضحكة بجهدة. خلت الشفر ما ربش بلا، قال ان السيد صافي حماق ما فيهاش، ضحك وضحك وضحك لكثر من دقيقة بلا ما يسكت، كيضحكوا عينيه الحمر كيغدروه وكيلوحوا دموعهم، وسكت اللحظة وهمس ونطق غيرها. حرك راسو بالله كاين غاية، ما كاينش غيرها، ضيعت عمر وانا كنحلم بها وغنضيع داك الشيء اللي بقى وانا كنحقق اش حلمت معاها. ابتسم جن، هي كتبغيني كتبغيني، غتشوفني غتخلي كل شيء غترجع ليا. بدا كينطق بهمس، تيلو تيلو ديالي ديالي، كيضرب في اللوطه بين دو حاط راسو على الزاج، تشوفني غير غتشوفني غتفرح كيف كنت مخطط. الا هي الا هي لا لا الا هي ما نساتنيش، هي وعداتني ما يمكنش تنساني، انا واحد اللي ما كيتنساش. ضرب راسو مع الزاج ودمع نازل لي نساش. داز الوقت كاتب كيمشى في سناسة، حلات عينها من سمع صوت الانين حداها، صوت شخص كيبكي بنبره خافته، حلاتها وهي كتشوف راسو على كرشها محاوطه بيدو ولا يحتق الجسم ديالو العريض عليها كانه خايفه تهرب، هز راسو فيها وهي مغمض عينها بزز. معتصم تيلي لو تخلينيش، ياك ما غتخلينيش تبع ما عارفه. الصباح فاش فقت وفكرت بلي غتكوني مشيتي باش حسيت، هز يدو كيدوز على وجهها تخلينيش، حرك راسو بالله لا ما ياخذوكش مني، لا انا ما نقدرش نكون بلا بيك، ما غنعاودش نتعصب عليك. تيلي لو تحجر وتوافعيني من جديد، عمري نعاود نقرب لك ونضرك، غير بقاي معايا. واش غتبقاي معايا؟ حنك الشعر بيدو تنهد بالشال، اوف اوف ما بغيتكش تمشي، اوف كاع داكشي اللي جاي خططته معاك. شد وجهها من يدو مقرب وجهو لوجهها، انت ما غتخلينيش تيلي لو ياك؟ قرب ليا فحاطة على نيفا، ثواني هكاك كتحس بالروح تخرج منها، كتشم ريحتو مخلطة مع ريحة الشراب، خايفة لا تحل عينيها ويضربها هو سكران، وخايفة تبقى متعدى عليها نفس السباب. حسات بيها صافي مبقاش قادرة تصبر عليها، دفعاتو بالجد كتمسح فمها وهي كتنهج بعد مني بعد مني ما تعاودش تقرب. رجعت باللور مع نقى راسها، سير بحالك سير بعد مني، مسك سافو حرك راسو بالجد، مقدرش نبعد انا غارق فيك. قرب وجه منها، كيف انتي غرقتي فيا؟ هذه يدو كيدوز على خدها وتقبحها بصوته المنغم ديك السكره وبتقاله وينطق، كقطره خمر رايت كيف اذا بك بحر اغرق في هواء، وماني والهوى الا معك، اي معتصمه هلا ترحل، فقد احببتك لا بل تاول تالله ادمنتك وعشقت ادماني فيك. هزت عيناه فيه ودموعها نازلين، هزت يده اللي كيرشفو حطاتهم على لحيتو كتمسح الاثار ديال دموعه. كانت غادية هي وياه في الطريق، تي ليلى صافي واش قررتي تحرق؟ الليلة غنمشي باش نعرف انك وصلتي. معتصم لا وصلت غتوصل لك جداتي الخبار. صاتت بالجان، علاش باغي تمشي؟ بقى جدك راه عايشة بخير وانت كديباني راسك وتعاودها. شاف فيها مبتسم، جداتي رفع مرة 80 عام، واش عند بالك غنمشي على قبلها؟ هي ما كنضرش غتبقى عايشة تنخدم ونوصل، ولكن على الاقل بغيتها تكون مرتاحة لجهتي. وعلاش باغي تمشي؟ على قبلك نتي باش نحقو كاع داكشي اللي بغينا. تي ليلى انا ما بغيتش تلوح راسك للبحر، ما عنديش مشكل نتلح في البحر، نتلح من السما، نتلح في اي بلاصه على قبلك. شافتي مبتسمه عندك شي اشاره، يلا دخلي تقري باش نمشي. زاد داخله وصلت الباب، شافت فيه شارلي باش تدخل، ابتسمات ودخلت حيت عارفه ما غيتحركش لا ما دخلاتش. ثم غادي شاف الظل قدامه وشخص بخطوات ثقال سامعه، ضرب الزربه من الوجه من شافها. اش خرجتي واش ما قريتيش؟ تيلي لا قاريه، من كيتبعني بحفظ الله. قربات عندهم خنزرافي، اي بيو شادو فور ايفر. معتصم شوف شوف لك العياقه كتعيق عليا باللونغي ديالك،
صبري نمشي لسباليون ونعيق عليك زعما. ضحكات بالجهد، قلت ليك غنبقى حياتي كلها ضلك. قلبات وجهها كتشوف في عينو، انا شاهد الخاص بيك. يلا يلا شاهد الخاص بيا، تحركي قدامي ورجعي تقراي. ما عادش غتسالي، يلا سيري سيري ما نشوفكش كدوري هنا. جرى من شكارتا حبيت بغيت نقول لك واحد الحاجه. يلا دوي دوي انتي غاده. صرت طريقها وبقات، ولكن سمعني كحات كقطره خمر رايتك، فاذا بك بحر اغرق في هواه، وما لي والهوى الا معك. ايا معتصمه لا ترحل، فقد احببتك لا بل تالله ادمنتك، وعشقت ادماني فيك. قف مكوينسي بلا ما يتحرك، شافت فيه مصدومه واش خايبه وصاطت. يلا صافي حسب ما قلت لك والو. سكتت من جرى لعندو بالجاد مع النقه، كانت كتشوف فيه ودمع نازل ميلات وجهها. انت راجل مزيان مبغيتش نضرك، انا صافي راه مزوجه عافاك، نسى نسى كلشي، غتلقى مثل الناس اللي تقدرك. خرجني من دماغك، تستاهل احسن مني، تستاهل تقدر تبغيك، اما انا صافي راني مزوجه. ضحك بالجاد ناض غادي يجي كيضرب في راسو ورجع عندها مخنزر فيها. انا كنتسهلك انتي، كنتسهلك انتي، غترجعي تبغيني، غترجعي تقولي لي الخواطر والشعر كي كنتي. حتى يدو على خدها، انتي عاقله عاقله، قوليها لي مره اخرى، خليني نسمع من صوتك. يلا كقطرة خمر رأيتك، ضرب يدو في الخشبة تسري بزاف، قولي. حطت يدها على وجهها بخوف، ولقات بصوت باكي كيرجف، أيا معتصمة ارحل، فما لي والهوى بك، وما عرفت إلا مع غيرك. وشهقت كتبكي، أيا معتصمة فلترحل، فقد أحببت غيرك، لا بل تالله أدمنت، وعشقت إدماني فيه. سكت كيشوف يا حيدت صبع على عينيها كتشوف فيه بخوف، نظرتو ليها متفهماش. لحظات الصمت تكسرات، يبدا كيضحك بجد. كتبغيه كتبغيه، قد كيهرس اي حاجه، كيمشي حمق هو كيردد. كتبغيه، مره يضحك مره يبكي، في حين حطات يد على راسها وتكمشات جن بكاملة السنين. كان جدا كتوصل لك هدرتي، فاش كنت كنسول عليك السنين نسيتيني فيها. شافت فيه حركات راسها بلا جدك، مشيت عندها مره وحده، ما كانش بابا كيخليني نمشي. تعرفت على بزاف من الناس وقريت بلاصات اخرين، زيرت على عينيها ودموع نازلين. انت اكيد ما عقلتش على كاع الناس اللي عرفتي في صغرك، اكيد يعني حنا متسمينا انسان غير حنا كنساو، وبالاخص فتره المراهقه، يعني انت عارف انها فتره اللي غير كتفوتها كتنسى الحماق اللي فيها. صحيح كنت كيحرك راسو جداتي ما قدرتش تقول لي انك ما كتجيش تسول عليا، انتي عارفه اني قطعت البحر باش تكوني معايا. دا كيضرب في صدره، نحست في الزنقه اللي يريد الجوع والبرد باش تكوني معايا. صبرت على الضرب القمع كلشي باش تكوني معايا. يد نيت غنلقاك مازال انت هي انت، ولقيتك تزوجتي. قلت لا مستحيل تكوني نسيتيني، هي كانت كتموت عليا ولقيتك نسيتيني. نسيتيني سميتي هي الاخرى ما عقلاش عليها، وانا النفس اللي كنت كنتنفس كانت بسميتك انت. انتي انا خلقتك مزوجه، درت جهدي تكوني ليا، شريت الدار قبل داركم، وجدت هاد البيت، شريت مدرسة غير باش نكون حداك، حرقت يد باباك غير حيت ضربك. حسات راسها فيه بالصدمة، الدمع تحجرو في عينيها. اش كتقول نتا؟ كنقول لك وليت مجرمة غير على قبلك، ما قدرتش نخلي شي حد يحقر عليك ولا يبكيك كيف ما كان. حرقت لي يدو حيت ضربك وخوك، فات كتشوف فيه بحقد ميلة وجهها كارزة على سنانها. واش نتا اللي قتلتي صفار خويا؟ حرك راسو بلا، واش كتشوفيني قتال؟ انا ماشي قتال. حط يدو على خدو، ضحك بجد، شاف فيها بهدوء ونطق، انا ما قتلتوش، لحت لي 5000 درهم في البحر وتبعها. بدا كيضحك بجد، ما قتلتوش، مات بوحدو. في الماضي القريب كان مسكي على الطوموبيل، هاز قرعة شرا في يدو هو وصحابو وشي دغيات، كيضحكو ويغوتو ويشربو ويتقرقبو. ضربات واحدة فيهم في اللوطو، شافت فيه غامزة حديدة ناضية، هادي مين جبتيها؟ صفار رجع شعرو اللور، كادو من عند الخوادرية. حركت راسها، اها اي والله يعطينا، تا حنا اللي عطينا كادو. زاد عند صاحبو اللي كيتقرقب، اش هداك؟ شاف فيها، شي كبير عليك انت، غاشرب ومدوخك صفون. واه طلق طلق طلق، غنتنغمو تا حنا. قاد وقفتو، يلا هاني بخير واقف، عطينا غندوقو. شاف الدرية اللي كتحرك راسها بلا، داك تعطي هذاك راه المعجون ما يقدرش عليه. مد لي حبه، راه راجل خليه يدق. خدا الحبه، بقى واقف معاهم كيضحك. شافو جد بنين وقف بالموتور، طلعو هبطو حوايجو في الكحل، نفسي الكاسك،
شافوا بعضهم كيتساءلوا على شكون هذاك. وقف عليهم ونطق تحت الكاسك معتصم: صفوان. زاد دافع صدرو كيتمايل: واش بغيتي؟ طلعو هبطو بنص عين. معتصم: بغيت نشري منك الطوموبيل. شاف فيه ضاحك جنب: ما كنبيعش. حرك راسو بقى: ما كتبيع ما كتشري، غا كتسرق الرزق ديال اختك الرويجل باش تجي تبان على هاد جوج وقيدات لهنا. وشار البنات قدمت وحده فيهم عنده: اشوفها الزين غات يلاه. طلع عينو الكاسك مخنزر فيها. معتصم: غا ايش سكتت كتشوف فيه؟ معتصم: دوك حقوق المرقة ما عنديش معاهم، قلبي ستة سعود قبل ما نقلب على بوك. رجعت باللور شافت صاحبتها: تحركي تحركي نمشيو من هنا، مبقاش مرحب بينا هنا. معتصم: مرحب بيك، كتعرضي ليا 60 حزب هنا، ورولي داركم. شاف فيهم الول: يلا نوصلكم. وخنزر في صفوان: تالله ولد ختو. وتما غاديين، في حين معتصم حط يدو على راسو حاس بيه غيطرطق بالعصب اللي فيه كملو دوك الوقيدات. صفوان: دابا شكون انت باش كتجري لي على القوقات؟ هز عينو فيه جرو من كم الكمو بنفاد صبر. معتصم: شوف فيا انا مكالمي بملا ما تعصب بويا، انا تاخد الفلوس شري قصدير لراسك وخلي عليك ديال اختك، دفعتها ترضخ مع اللوطو. وجبد من جيبو وجبها فيه 5000 درهم، نص مليون. جبد اخر: ها مليون. بقى كيجبد وصفوان كيشوف فيه بعيني المقلوبين، الدنيا كدور بيه حوايج غراب كيشوف. حل بابة اللوطو راكب بغا يهرب من البلاصة اللي كتتحرك بيه. شاف فيه معتصم كيغزل سنانو، ضرب في اللوطو بالجد: تخرج ولا نهرس على امك. كيشوف فيه بخوف وديمارة اللوطو كماش معتصم واحد من الجوال اللي عنده ورماه في البحر. خرج صفوان عين وكيشوف في جنبه ونطق بهمس: البحر كيفاد البحر كيفاد. شاف مورا في الارض اللي يابسه كيتخيل البحر هاج عليه. ديمارة اللوطو بخوف وزاد القدام مليوح من الحافه طايح في الماء. كان حاط يدو على راسو كيتكالما حيد بلف بالزربه في نفس اللحظه اللي رمى فيها راسو. حرك راسو بلا حول، جبد تلب الزربة معيط الاسعاف، ما عرفش كيفاش غتكون حالته منين غيجبدو على علمهم وطر ما يجبدو. داز الوقت كان عند راسو كيسعف فيه، في نفس اللحظه وصلوا المسعفين تقدموا عنده كيديروا ليه الاسعافات. رجع من اللور كيلهد شعرو فازق نازل على عينو. معتصم قلبو كان سكت ولكن رجعتو، شافو في صفوان اللي كيخرج رغام فمو كيقلب في عينو. المسيف: واش واكل شي حاجه؟ ما هياش الدري راه يمكن واخد المخدرات بالزيت. تهز من بلاصتو. معتصم: تهزو ديو دغيا للسبيطار. شاف فيه المسيف هو كيعاون صاحبو، ما نظنش يوصل عيش. في نفس اللحظه وقف صفوان على الحركه وتسمع الشهقه ديال الموت ديالو. كان في بيتها شاد صورتها، الدنيا سدات البيبان في وجهو، مخلى فين قلب مخلاتها بلاصة ما لقى ليها حتى أثر. البوليس مبقاوش عاطي الموضوع أهمية، فقدوا الأمل في أنهم يلقاوها. شي اللي خلاها كيهز الحمل، نهار كله كيدور كيسول كيقلب. وفي الليل لقى راسو في دار والديها، حالتهم ولات صعيبة، الولد مات والبنت قطعت خبارها. تكى على سريرها مع نقصورتها: إبراهيم فينك عمري فينك؟ رجعي ورجعي ليا العمر ديالي يا ربي، ما بغيت والو غير ترجع ليا مراتي، ما بغيت والو. وبلاصه اللي قريبه ليه اكثر ما يتصور، كانت كتغوت كتضرب فيك في شي حمقه، والروح بغات تخرج لها من عرفات. هو اللي قتلها خويا يعني بسببها مات. لا ياخذ فيك الحق، لا ياخذ فيك الحق المجرم. اش دير لك خويا؟ علاش حرمتي من حياته؟ علاش كتضرب فيها ضربات في صدرو؟ البلاصه اللي بقى كتضرو من الاكسده اللي دار. تيدي الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق. وكتشهق: اش دير لك؟ رجع لشعر اللور كيشوف عينه بعيني اللي حامر بالسكره: ربي يخدا فيها الحق، نهار تزوجتي شفت فيها بغيت احسن حاجه وقعت اني تزوجت ابراهيم. مبقيتش عاقله عليك من مهرتك، موراك عرفت بزاف، ولكن ابراهيم وحده اللي بغيت. دو كينزلوا دموعها القتال قرب وجهه منها مخليه نفسه ونفسها كيتخالطوا. انا ماشي هما، ثق بيا غتبعي الا فكرتي تخليني. خرجت هاد الباب مخليها طايحه. فحين هو زاد البيت وحل باب البالكو كيشم الهواء، ودخل كيجرب في رجلو طاح على طولته ونعس غالباه السكره والنعاس. صباح جديد ونهار جديد، حل عينو بالثقاله، ناض جالس حط صورتها، لبس كاسكيتو وسبرديلتو، حل البالكو لباب البالكو يخلي طول الهواء نقي يدخل. خرج كيشوف في السماء نهار اخر بلا بها، غيبدا تقلب من جديد، وكيف العاده كيدعي الله كيف كل صباح يلقاه. ابراهيم: يا ربي مبقيتش قادر نصبر،
يا ربي انت بوحدك اللي شايف ضعفي وقلت حيلتي، عمرك صدعي بحال هكذا. انت عارف بلي واخا الموت كتكون دايره بيا كنكون فرحان حيت غنمشي شهيد، والموت على البلاد شهاده، ولكن اليوم راه ضعيف ربي حلف هاد العبد الضعيف ورجع ليه مراتو، سد عينو مزير عليهم حلهم، نزل راسو بشويه، جات عينو في الخاميه الكحله ديال البالكون اللي قبالته كتحرك. في هاد اللحظه جا في بالو هضرتي ليلى اللي كان ديما كتقول له شي حد حاضيها من تم كيقول لها الدار مهجوره، دق الصدمه باينه في وجهه. تي ليلى حل عينو يد في راسو اللي عاطيها الحريق، تفكر البارح اش وقع، تهز من بلاصتو مشى يجري نيشان عند البيت، لقاه مكمشا شعره نازل على وجهها. تي ليلى انا البارح كنت شارب شويه، قوس حواجبو وقيل هضرت وتصرفت بالعقل. تي ليلى انت قتلتي خويا، انت قتال، حرك براسو. لا لا هو مات بوحدو، ثق بيا انا ما قتلتوش. هزات في عينها اللي عامره بالدموع، حنا حندها شاد وجهها بين يدو كيمسح لها دموعها. تيقيني انا بصح حرقتي يد باباك اول، كون انا اللي حقرت عليك هكذا كنت غنحرق يدي، ولكن ما قتلتش خوك، وكان مع الدراري ترموا في البحر ويجبدوا مات اللي كانوا تم قالوا كان واكل شي عجب، راه داكشي اللي قتلو راه ماشي الغرق اللي قتلو، راه قتلو. دوز يد على شعرها وهي غير كتشوف فيه، هزات يدها اللي كترشف وحطاتها على خدو، قرب وجهو منها، هي كيقرب لها وهي بدون اي حركه منها. انا مستحي نثق في مريض بحالك، هزات يدها وعلق في ضرباتو ظهرو وجهة كتفو طرف ديال المرايا، مرايا صغيره اللي كانت لاصقه في لاي شادو ديالها، طاح جالس شاد عليها. انت المرايا بجد مخلي دمو كيسيح، في نفس اللحظه كانت دفعاتو خرجت بالجرة، نزلت من على الدروج وهي نازله كتسمع لابراهيم ورا الباب كيطق ويغوت بسميتها، يغوت وكيطلع في الباب. تي ليلى واش انتي هنا؟ تي ليلى، تي ليلى ابراهيم انا هنا، وسهلوا باللهفه. تي ليلى قبل ما تنزل عنده حسات غير وهي مهزوزه كتغوت بالجهد لابراهيم، سد ليها فمها ما لقى فين يهربها، هو كيشوف الباب قربت تفرع وتم دخلها للدار، جرها للبالكون بيتو، فرع الباب وزاد بالشرع داخل تابع بين جاي صوتها. دخل كيجري وقف جامد بين شافو واقف وهي قدامه، شاد ليها فمها وحاط طرف الملايين اللي كينقض من الدم على رقبتها، وقف جامد بلاصتو بلا حركه. ابراهيم انت، تفكر الاستاذ اللي كان جلس معاها في الجردة، حرك راسو بشويه، كون شكون بغيتي تكون غير بعد عليها، حرك راسو بلا وحساسي ما نقدرش نبعد، قدرش نخليها لك ابراهيم، غير بعد ما تخليهاش ليا، غير بعد. بعدت يدهم فما وغوتات من جد، ما ديهاش فيا انا، وقتلو هو اللي قتل صفوان وحرق يد بابا. شافها ابراهيم مصدوم بلا ما يدق، ابراهيم تدني ديك يدنا بيدو، بعد حط الموصو ونتفاهمو، حطو ونتفاهمو راجل راجل. المعتصم قربني فوق من شعره، انا عمري كذبت عليك، خوك بصح ما قتلتوش مات بوحدو. معتصم ما كيكذب، وجدي اكثر وحده عارفه هادشي. الست كتنفس بالجهد ودموعها نازلين، بقات بهمس صفوان وبابا انت باباك ما ندمتش، شاف ابراهيم كون ضربك هذا وكون حرقتو حتى هو، خشى وجهو في شعره، انا كنحميك منهم كلهم. دموعها نازلين حاسه بانفاسه في شعره، ومن راسك انت اكثر واحد ضربتيني، زير على عينه بحرقة ونطق. قلت لك انا ما نقدرش نحميك مني، ما نقدرش. تي ليلى ميلات راسها، خليه يمشي عند راجلي عافاك، كيشوف طرف اللي حدا عنخا، ونطق بترجي. ابراهيم طلقها وخدني انا. معتصم بدا كيغوت، اش غندير بك انت، انا اللي كنبغي هي. ابراهيم اللي كيبغي ما كيبزش الحب ديالو، الحب ماشي بزز، هي ما خلات ليا سحل، ما نقدرش ننسى كل شيء ونعطيه لك، بركي على ما خارج حروفه ما نقدرش. ابراهيم شوف البوليس شويه غيوصلوا، طلق مرسي وهرب بروحك، الا طلقها ونسى الموضوع. معتصم بحالك بحالهم، لا تخلعونيش، طق بصوت خافت حدا ودنيا، ما ندمتش حتى خطفتك، كل ما جربش كون خليتك ليه بسهوله، كانت غتبقى ديما الحرقه في قلبي، كيف ما كان الحال انا باقي كنحلم بحياتي معاك. ونطق بصوت مهموس، اي بي يو شادو فوريفر، نبقى حياتي كلها الضل ديالك. حتى ما يسمع صوت البوليس لقى دفع جهه ابراهيم اللي زاد بالجره معنقه، وهي بدوره معنقه كتشهق. ابراهيم عمري سمحي لي حيت تعطلت عليك، سمحي لي. بعدت عليه شافت معتصم اللي نطق، حط جوج صباعه على قلبه، شعلتي النار هنا، النار هنا ملي عنقتيه. قلت لك انا ما قلتش سالا، كاين اللي سالي،
خرجت حيناوية كتشوف وطالق يدو في الدفوع على طرف البالكون، حركات راسها بلا مدات يديها وحشاف بالله الحافك لا. بعد اسم ابراهيم اللي غير كيشوف مدات يديها اللي كيرشفو المها كيتلاقى عند اخر خدها ونطقت بصوت كيرشف، انا مفكراك بصح، مكنتش كنتصور غتولي هكذا فاش تكبر، ما عرفتكش فاش شفتك هزات كتافة، ولكن انا عاقلة عليك، عاقلة على علاقتنا الزوينة. ميلات وجهها كتشوف عينيها فازقين بالدموع، انا كنبغيك يا معتصم، بغيتك هادي 12 عام عاوت بغيتك دابا. ابتسم ليها، بغيتهاش هكذا، كتعنيش ليا هكذا، بغيتها من قلبك. رجع باللور ابتسم، يا قطرة خمر رأيتك فإذا بك بحر أغرق في هواه، تلقي يدو لحراس مخلي جسمك يترطم بالأرض. من أنت يا صاحب الظل المنكسر، مجرد عاشق عقله مندثر، في نهر مظلم اندثر العاشق والظل، فهل أنت راضية يا صاحبة القلب المتحجر؟ ترطم بالأرض. البوليس حاوطو كيحاول يسعفو، كيشوف فيها وهي كتظلم البالكو، تسم جن والدموع نازل من طرفين، وحاس بعظام وتقال عليه، حاس بالدم بارد نازل من ودنو والدموع سخون نازل على خدو. تلاشات صورتها وغزات ضباب الدنيا ديالو، غوتة ربي اللي خلقها باسمه وطاحت سخفان على طولتها. حلات عينيها في دارها فراشها، تهزات من بلاصتها كتغوت كيف شي حمقى، محتاسم محتاسم كتغوت وكتضرب في راسها كي الحمقى. دخل عندها كيجري زاد عندها جرة مع النقا، ابراهيم ش موقع والوش، صافي كلشي سهلة، صافي سهلة، صد راسها فيه كتنفس من الجهد ودموع نازلين. واش مات؟ مات صافي معتصم مات؟ لا لا مازال عايش، حالته صعيبة ولكن راه دار حاضرة ماشي شي دار عالية، مكنضرش يموت. دخلت فيه كتبكي، كان باغي يسولها شنو سبب خوفها على شخص اللي خطفها، ولكن حالتها ما كانش ديال هاد السؤال. داس ليام ابراهيم ديما معاها مقابلها، عاودت ليه باللي اللي خطفها كان كيبغيها من المراهقة وما تقبلش زواجها منه، بغات كتبع مع طبيب نفسي باش تحسن حالتها وترجع لحياتها. كانت في مكتب الطبيب كتشوف فيه، انا كنعاني من متلازمة ستوكهولم، انا كنفكر غير في اللي خطفني، كنغمض عيني صورتو بين عينو، صوتو في ودني، انا وليت كنحلم بيه بالليل ونهار. شاف فيها الطبيب، انتي ما كتعانيش منك وكنتي كتعاني منها، ما كنتيش غطلبي من راجلك يدفن اللي خطفك ما يلقاك، ولكن انا كان يسحبني هو اللي قتل خويا، اللي رجعت تاكدت من هضرتو بلي خويا كان كيتعاطى وداكشي باش مات. جمع يدو كيشوف فيها، الناس اللي كيتعاطفوا مع اللي خاطفينهم، يعني الناس اللي كيعانيو من متلازمة ستوكهولم كيعرفوش هادشي، واخا يدير شنو ما دار كيطلبوش الشر لخاطفهم. وشنو كيعني هادشي؟ هادشي خاصك تعرفي انتي، كنظن شي حاجه كتجمعك مع الخاطف، شي حاجه اللي كبر من اللي جمعك مع راجلك. زير على اللي كمسيتو وكيسمع الحوار اللي داير بينها وبين الطبيب مورا الباب. دقات السكرتير، كنتي جاي تاخد الماده واش نعيط لك عليها؟ ابراهيم لا لا بلا ما تصدعها، تفكرت حاجه مهمه. توجه للوطو هز التيلي كيعيط للكوميسير كيعلمو بلي باغي يسحب الشكوى اللي على معتصم. داز الوقت، كانت جالسه كطيب في الكوزينه، تهزات من حاطها بيتو. ابراهيم علاش كتعذبي راسك؟ ارتاحي ارتاحي. لا لا انا وليت بخير، درت كتشوفي، عيطوا لي من المدرسه اللي دفعت ليها وباغا نرجع نقري، عارف ما نقدرش نبقى في نفس المدرسه. ابراهيم ارتاحي ارتاحي، انسى عليا الخدمه، انا قاد بك وبعائلتك. خشى راسو وعنقها، ابراهيم بقى في 38 ولا زدتي في لاطاي. بعدا سوعليا، عافاك انا في العاده الشهريه. بعد عليها كيحرك راسو، انت مازال هي انا باغا الوقت، واخا عارف اللي داز عليك ماشي سهل، بس لا راسها حاولي دوزي وقتك مع العائله، امتى ما بغيتي نديك نديك، شغلي راسك ولكن سي الخدمه، هو في اي نهار يقدر يصح، باقي خطر عليك. بعد منها ملي شاف التالي كيصوني، داز الوقت كانوا جالسين على الطبله كياكلوا، تي ليلى انا باغا نخدم باش نشغل راسي، توحشت الولاد، المدرسه نقيه زوينه، المدير ديالها ما دابا يعني ماشي غير قضيه الفلوس. ابراهيم وصافي واخا يلا تقدري تخدمي. شافت فيه مستغربه، العجب دغيا بدلتي رايك، هزات الماء كتشرب. ابراهيم حيت صافي كلشي سهل، قبيله عيطو، الراجل اللي كان خاطفك مات. قطع على الكوميسير وتوجه للكلينيك، قال البوليس تحركوا من حدا باب معتصم. زاد دخل عنده وشافو نهز الاجهزه دايرين بيه، تفكر هضره الطبيب اللي ايام قليله هادي فاش قال له انه خذا ضربه قبيحه على راسو والاجهزه اللي معاونينه باش يتحسن. زاد بتقالة كيشوف فيه، ابراهيم تا خطفتي مراتي، يعلم الله اش درتي ليها واش من مرار دوقتيها، وتخليتها كي الحمقى.
قرب عنده حاني عنده وصاحبك غندوزها لك. اللي انت مريض بها انا راه كثار منك، مش عارف باش حسيت ويا معاك الهوى الاخر ما كنتش قادر نفسه. انا مستعد نقبر اي واحد يجرب يحط يدو على مراتي. شوف قناع الاكسجين اللي مخليه عايش وكيتنفس وينطر. ابراهيم انا ماشي مجرم، ولكن على قبل مراتي ما عنديش مشكل نكون مجرم. وابتسم جن وتم خارج. شاف الكولوار خاوي، الكاميرات ما كاينينش، السبيطار ماشي شي سبيطار نيت اللي مقوي بالحراسه. خشى يدو في جيبو ودفع صدرو وتم غادي. خرج دايز حتى الاستقبال، شاف الطبيب اللي واقف تم، ورجع شاف الممرضه اللي في الاستقبال. طبيب المريض اللي في الغرفه 19 نقلوا لغرفه عاديه، مبقاش محتاج الاجهزه. طيحات الكاس وصدمه بانت في وجهها، دمعت حجرات في عينه وتم تم نطقات. محتسم مات، حركات راسها بالله. لا لا كنضحك معايا، كنضحك معايا. ابراهيم الكتاب ضو دموعها كينزلو. انا السبب، انا السبب، انا بدات كتغوت كتبكي كشي حمقى. ابراهيم مع النقا دات اكثر من شهر، واخيرا جا النهار اللي غتبدا الخدمه بحكم انها كانت عطله. اليوم يلا غتلتحق، لابسه كسيوف الاحمر، كعب عالي في الكحل، مقاده مكياجها ومرجعة شعرها مورا ودنيها، شعر اللي قطعت منه حيت فوق ما كتشوفو طويل كتفكر هضرتو على شعرها الطويل وشحال كيعشقو. ما قدرتش تنساه ولا تنسى اش عاشت، ولكن كتحاول تناسى باش ما تخسرش اش عندها. كتحاول تقوي راسها باش على الاقل من يرجع ابراهيم للخدمه ديالو تقدر تكمل زواجها معاه. دخلت المدرسه بتقاله، توجهات لمكتب المدير، دقات ودخلات. شافت المدير عطاها بالظهر. تيني لا سي الحاج انا جيت. سكتات ملي سمعت تلي كيصوني، استغربات ملي شافت المدير كيصوني. حطت تلي على ودنها. المدير الو بنتي، اليوم درت معاك باش تجي المدرسه، بغيت غير نعلمك بلي انا راه كبرت مابقيتش قادر على شي مدرسه. بدا كيضحك. وراه بعتها وكثر من اش كتستاهل، وهضرت مع المدير جديدي. نزلت تالي من على ودنها عينها وساعة بالصدمه، وهي كتسمع تصفر على نغمه تيك تاك توك تيك تاك توك. دخ بصوت الرجولي الخشن. انا ملا ما قلتش سهله، ما كاين لي سالي. دور الكرسي كيشوف فيها مبتسم وبصوته المهموس نطق، وانا مازال ما قلت سهله اتيدي له. البطل ليس من يفوز بالبطله، البطل هو من يحارب من اجلها الاخر رمق. انا ظلك، انا بطل حكايتك. شنو رايكم؟ كل وحده فيكم غتخيل النهايه على طريقتها. بغيت التعليق ديالكم، اتحفوني بالنهايه ديالكم، راه باينه النهايه. احنا بغينا ديك الكلمه البسيطه ولا ديك الجمله البسيطه خليتكم نتوما تكتبوها وانتم تبدعوا فيها. كنتمنى القصه تكون كانت خفيفه على قلوبكم، تكون عجباتكم. نلقاو ان شاء الله مع قصه جديده اللي غتكون مختلفه اكيد على هذه القصه وعلى القصص اللي نزلوا في الايام الاخيره. شكرا لكم، شكرا على المتابعه ديالكم الى وصلتوا حتى لهنايا، شكرا للاستماع ديالكم، شكرا لاحاسيسكم المرهفه اللي كترجموها على شكل تعليق وكلمات جميله وكلمات اللي هي طيبه واللي فيها داك الذوق الساحر ديالكم. شكرا لكل واحد او وحده خدم الوقت ديالو باش يدخل يسمع لهاد القصه. شكرا لديك اللايك ولا ديك الجيميل اللي غتخليوها ليا، وشكرا ليكم الى بارطاجيتو القصه مع الناس اللي كتعرفوا. يلا نخليكم في امان الله ونتلاقاو مقارب ان شاء الله.